بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى نتوكل ونستعين. أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية في هذا النقل الحي وهذا النقل المباشر لوقائع وأحداث منافسات مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه، حيث يقام هذا المهرجان الكبير، هذا المهرجان السنوي الذي نشاهد فيه هذه الأعداد الغفيرة التي قدمت للمشاركة من دول الخليج. فمرحبا بالجميع. يقام هذا المهرجان بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه، وبمتابعة وتنظيم إخواني في اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، فلهم منا جزيل الشكر والتقدير. ينطلق مشاهدينا الأعزاء أول أشواط المهرجان في صباح هذا اليوم. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد. ينطلق أول أيام المهرجان وأول أشواطه في هذا السبت 18 من يناير لعام 2020، 23 من جمادى الأولى لعام 1441 للهجرة. وبرنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن 25 شوط، بينما الفترة المسائية ستشهد أشواط مفتوحة لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ لسن الحقائق ورموز الذهب. فنتمنى التوفيق والناموس والخير لكل المشاركين في هذا المهرجان، ونتمنى التوفيق لملاك الهجن هنا في هذه الرياضة العزيزة التي تشهد هذا الدعم السخي واللا محدود من حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. مقدمة الشوط خود على المركز الأول تعود ملكيتها لسالم بن حمد بوشريدة على المركز الأول، يتابعها هزاع بن حمد بوشريدة في التضمير. ننتقل إلى المركز الثاني، وصلة غير لراشد بن محمد الزقيبة خطفت المقدمة مع أبو محمد خود على المركز الثاني. ننتقل إلى المركز الثالث، وصلة الهدة لراشد بن حمد بن راشد آل مريزيق على المركز الثالث. دور المركز الرابع تتقدم حضور عبد الهادي بن سالم بن قطامي مع المركز الرابع، بينما المركز الخامس اللي من الجانب الآخر نوف لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي على المركز الخامس. حصل دخول وتسلل من قبل الجازي لفيصل بن شفيع بن سعيد آل فهيدة خطفت المركز الخامس. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم، في أول أشواط المهرجان، في أول أيام المهرجان. خلاص يا مضمرين، خلاص يا مضمرين، حانت ساعة الصفر في هذا المهرجان، هذا المهرجان الكبير الذي استعد له ملاك الهجن من العام الماضي من موسم كامل لخطف ثمار وأيضا إنجازات هذا الموسم. نتمنى التوفيق والناموس للجميع. العودة إلى خود صاحبة الشوط الأول الرئيسي في السباق المحلي الماضي، خود بوشريدة على المركز الأول على صدارة الشوط. يا سلام، ركز يا أبو حمد، ركز يا هزاع يا بن حمد يا بوشريدة. أول أشواط المهرجان لمن في عام 2020، أول مهرجاناتنا الكبرى في هذا الموسم، موسم خير إن شاء الله وفال خير لجميع المشاركين. حصل دخول وتسلل من قبل الهدة لراشد بن حمد آل عوير آل مريزيق خطفت المقدمة، خطفت الصدارة. الهدة اللي من هدة على المركز الأول، اللي من هدة على صدارة الشوط اليوم نيسان بترول ستيشن يا راشد، نيسان بترول ستيشن اكس اي بالانتظار. الله يا سلام، يلوح هناك في الأفق النيسان بترول ستيشن، يبرق هناك عند خط النهاية، يلوح في الأفق اليوم. لمن ناموس الشوط ما زالت الهدة على المركز الأول ويسايرها ويتابعها راشد بن حمد آل عوير المريزيق، بينما المركز الثاني حصل دخول وتسلل على صعيد المركز الثاني من قبل
حضور اللي حضرت بكل قوة. عبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي صاحبة سيارة حضور في هذا الشوط في مهرجان مثل هذا الشوط في مهرجان المؤسس. هذه حاملة اللقب حضور تبغي حقوقها المنهوبة. بينما خود يا خود، يلا يا زميلنا يا المعلق يا حمد يا بن هزاع، الله يعينك اليوم، الله يوفقك اليوم ويوفق كل الحاضرين ويوفق كل المشاركين. المركز الرابع تتقدم فيه غير لراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة. يلا يا ابو محمد قربها شوي، قربها، شوف الجماعة راحوا. المركز الخامس اللي تتقدم اول نداء يصل شعار الشهواني غرام، يصل المرعب مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني على المركز الخامس. بينما ايضا اهل الكويت قادمين، ارى شعار بن هديبان على المركز، راشد بن محمد بن جار الله بن هديبان مع المركز الخامس. ولكن نعود الى مقدمة الشوط، الى الهدة. راشد بن حمد بن راشد آل عوير النيسان بترول ستيشن، طار به المريزيق، طاروا به المريزيق، طارت به الهدة. الله يا سلام، العصا في الابطان، الانطلاق ذاتي والدفع تلقائي. تحركت خود وتحركت حضور على المركزين الثاني والثالث. ولكن الهدة غير، الهدة اليوم ضامن ما شاء الله تبارك الله. راشد بن حمد آل عوير هذا الناموس مع الهدة. راشد بن حمد بن راشد آل عوير المريزيق ينتزع النيسان بترول الستيشن بدون اي منافس على الاطلاق، بدون منافس. حركها شوي، عرض لجماهيرك، عرض لمحبين هذا الشعار. يا سلام، بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات. اول اشواطنا الرئيسيه مع الهده يا راشد، مع الهده يا راشد. الهده تنتزع النيسان بترول ستيشن. سلام يا الهده، سلام، وهنيك على الهواء مباشره بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات. تهانينا لمالك الهده راشد بن حمد بن راشد آل عوير المريزيق. المركز الثاني خود لسالم بن حمد بوشريده. المركز الثالث حضور لعبد الهادي بن سالم بن قطامي. المركز الرابع وصلت فيه غرام مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. المركز الخامس الذخيره لصالح بن حمد القمرة. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء والحفل الكريم. والهده تنتزع هذا الشوط الاول الرئيسي انتزاعا اول اشواط المهرجان. تهانينا والناموس لراشد بن حمد بن راشد آل عوير آل مريزيق. هذه الهده تنتزع اول اشواطنا الاولى الرئيسيه، وتنتزع سياره النيسان بترول ستيشن اليوم بكل جداره وباستحقاق وبدون اي منافس على الاطلاق. هذا هو ملخص الشوط. وهذه الهدة تقدم هذا العرض الاستثنائي وهذا التوقيت المميز في صباح هذا اليوم. 5 دقائق 54 ثانية 19 جزء من الثانية هو التوقيت الزمني. تهانينا والناموس لراشد بن حمد بن راشد بن عوير آل مريزيق المري. المركز الثاني وصلت خود اللي ما قصرت 5 دقائق 58 ثانية 92 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسالم بن حمد بوشريده، والتهاني موصوله لهزاع بن حمد بوشريده. المركز الثالث وصلت فيه حضور، قطعت المسافه في 6 دقائق بدون ثواني 76 جزء من الثانيه. التهاني والناموس لمالك حضور عبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. وتتواصل اشواطنا مشاهدينا الاعزاء والحفل الكريم. الشوط الاول الرئيسي للانتاج القعدان يستعد للانطلاقه، وانقل الكلمه والميكروفون لاخي وزميلي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم وأرحب بحضراتكم في هذا اليوم السبت 18 من يناير 2020.
هذا اليوم الذي يوافق ل23 من جماد الأول عام 1441 للهجرة، ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد، حيث استونفت في صباح هذا اليوم وعلى الهواء مباشرة من هنا من أرض ميدان التحدي بمنطقة الشحانية، انطلاقة هذا المهرجان الكبير والموفق إن شاء الله على بركة الله وتوفيقه. ننطلق اليوم مع أشواط الحقائق، مع الأشواط الخاصة بالإنتاج، الأشواط 13 الخاصة بالإنتاج في صبيحة هذا اليوم. نهني صاحب المركز الأول قبل لحظات في شوطنا الماضي شعار بمريزيق الذي خطف أول النقاط الصباحية الخاصة بالإبكار. أهني راشد بمريزيق على فوز وانتزاع وتحقيق الهدة ناموس الشوط الأول الرئيسي، لينطلق على بركة الله شوطنا الأول الرئيسي، بل انطلق قبل لحظات هذا الشوط الأول الخاص بالقعدان. وعلى بركة الله نعلن أن صاحب المركز الأول له سيارة في خط النهاية، بالإضافة إلى الجوائز العشرة التي قدمت كهدية لأصحاب المراكز العشرة الأولى. ننطلق مع المركز الأول، نعلن حضور شاهين الذي انطلق بكل قوة في مقدمة هذا الشوط. شاهين للسيد أسعد بن سليمان بن حمد بن سعيد القعنوني على المركز الأول، منطلق ومندفع في مقدمة الشوط، أعتقد من سلطنة عمان، على المركز الأول على الصدارة. المركز الثاني لاهوب للسيد راشد بن عوض بن حمد بن حلفان المري، هذا الشعار الجميل اللي ينطلق على المركز الثاني. شوفوا في الكادر السفلي عبر شاشة قناة الريان التي تنقل هذا الحدث المهم. المركز الثالث شعار من شعارات أبناء الشحانية، ينطلق سياف حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي على المركز الثالث. المركز الرابع عنيد للسيد سعيد بن زايد بن محمد بن طرجم السهلي على المركز الرابع. المركز الخامس رقم 3 مرفوق لمبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري على المركز الخامس. هذا النداء الأول لل4 كيلومترات الحاضرة مع هذه السبق، مع هذا المسار، مع مسار الناموس في هذا المهرجان الغالي والأغلى عبر مهرجانات الخليج. يا سلام، نعود إلى المركز الأول، إلى صدارة ومقدمة الشوط شاهين. على المركز الأول يقود الأسماء شاهين أسعد بن سليمان بن حمد القعنوني على المركز الأول، يسيطر في المركز الأول من سلطنة عمان. مرحبا بكل الأشقاء من دول مجلس التعاون الخليجي. لكن المركز الثاني أداءه غير، انطلاقه غير. على المركز الثاني لاهوب قادم بكل قوة راشد بن عوض بن حمد بن حلفان المري. يا سلام، يا له من ناموس اليوم، ناموس صباحي ولا أروع. ناموس الإنتاج غير، والشوط الأول غير، والسيارة غير، والمهرجان غير، والصباح الجميل غير اليوم. يا سلام، بن قطامي قادم بكل قوة بن قطامي مع مرفوق على المركز الثالث مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري. هذا خطير، هذا مثير على المركز الثالث. المركز الرابع عنيد سعيد بن زايد بن محمد بن طرجم السهلي على المركز الرابع. المركز الخامس ينطلق ويندفع بشعار حمد بن سعيد بن مسعود على المركز الخامس. وهناك يتدخل وينطلق شاهين فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيد المري، ولكن بن قطامي آل فهيدة ينطلق على المركز الأول مع مرفوق. قلت لكم خطير، علمتكم خطير بن قطامي.
مورنينج يا بن قطامي، صباح الناموس، صباح الفوز، صباح الانتصار، صباح ولا اروع يا بن قطامي، يا بن قطامي، يا بن قطامي، يا محمد يا بن قطامي، يفوز شاهين، يفوز مرفوق مرفوق مرفوق، اداء ولا اروع، ناموس ولا اروع، ما شاء الله تبارك الله. هذا هو بن قطامي يحصد ناموس الشوط الاول. المركز الثاني شاهين اسعد بن سليمان بن حمد بن سعيد القعنوني. المركز الثالث، المركز الثالث عنيد لسعيد بن زايد بن محمد بن طرجم السهلي. المركز الرابع، المركز الرابع الرهاوي محمد بن عايض بن محمد بن عايض آل حنزاب. المركز الخامس، المركز الخامس الحذر لسالم بن صالح بن طالب بن عقيل آل نابت. متابعينا مشاهدينا الكرام، صباح الناموس، صباح الانتصار، صباح الفوز، والشوط الرئيسي يسجل ويدون بشعار بن قطامي في هذا المهرجان السنوي الكبير. في صباح هذا اليوم يحقق مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري ناموس الشوط الأول بانطلاقة ولا أروع، كاسرا حاجز الست دقائق في هذا الصباح. 5 دقائق 59 ثانية 30 جزء من الثانية هو توقيت مرفوق. تهنئة لبن قطامي على هذا الفوز المستحق، تهانينا لبن قطامي على هذا الفوز. جود مورنينج يا بن قطامي. المركز الثاني شاهين لأسعد بن سليمان بن حمد بن سعيد القعنوني القادم من سلطنة عمان. مرحبا بالأشقاء، مرحبا بأبناء السلطنة. 6 دقائق ثانيتين 70 جزء من الثانية هو توقيت صاحب المركز الثاني. تهانين والناموس، تهانينا لمالكي شاهين. المركز الثالث عنيد سعيد بن زايد بن محمد بن طرجم السهلي. التوقيت الزمني 6 دقائق 3 ثواني 40 جزءا من الثانية، هذا هو توقيت صاحب المركز الثالث. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام، هذا هو فوز مرفوق صاحب الشوط الرئيسي الأول بشعار مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري الذي حقق ناموس الشوط الأول الرئيسي. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذا الصباح وانطلاقات ومنافسات هذا المهرجان، وفي أول أيام مهرجان صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني. تنطلق منافسات رياضتنا العربية الأصيلة هنا على أرضية ميدان الشحانية، وفي أول أيام هذا المهرجان وتحديات سن الحقائق، أشواط الإنتاج والمنتجين. على بركة الله تعلن انطلاقة ثالث الأشواط، شوط خاص بالإبكار. الحقائق والمسافة هي 4 كيلومترات. أبدأ مع هذا الشوط، أبدأ مع شعارات الانتاج والمنتجين، الاشواط ايضا والتحديات على ارضيه هذا الميدان. ابدا هناك بالبدايه واتابع شقره عبد الله بن راشد الزقيبه يتقدم مع اول المراكز، بينما اتابع ثاني الاسماء وصول من العنود محمد بن ناصر بن حمد بن دلموك يتقدم مع ثاني المراكز، بينما اتابع القادم في هذه اللحظات هناك الوصول من سيرية وصلت مع ثالث المراكز عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم شعاره، تتقدم سيرية في هذا الاندفاع، بينما من الجانب الآخر وصول في هذه اللحظات وصول من اسعفه راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد المري، وخامس المراكز هنا أتابع اسمه تصل بشعار علي بن خجيم بن عايض
بن فرج العذبة. هذه الأسماء، هذه الشعارات، هذه التحديات. الله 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 يا الانطلاق، الله يا التحدي هنا. مشاهدين الكرام، التحدي المستمر في انطلاقات هذا الصباح، ولكن العودة هناك مع البداية مع الصدارة. الله الزقيبة ينطلق هناك مع البداية والصدارة. نيسان بترول ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الأول. الله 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 يا القادم، الله يا الأسماء، الله يا الاندفاع الأول. هناك العنود تعود مع البداية والصدارة. محمد بن ناصر بن حمد بن دلموك يتقدم، ولكن شوف القادمة وصلت اسمه علي بن خجيم بن عايض بن فرج. العذب القادم مع هذه اللحظات، وهناك وصول من طرف مسعود بن ناصر بن سالم المكسور يقدم ترف، ولكن شوف التقدم. وصلت روعة محمد بن جابر بن جار الله بن جابر المري. الله يا الاسماء، وتابع خامس المراكز، وتابع انجاز سالم بن راشد بن محمد المحرق. الله يا الاسماء، الله يا القادم هناك، وتابع كيف فهد بن علي بن شفيع بن آل فهيدة يتقدم في هذه اللحظات. ولكن العودة إلى الصدارة، العودة إلى البداية. الله العنود على الصدارة. محمد بن ناصر بن حمد بن دلموك يتقدم على البداية، ولكن بن خجيم قادم اسمه الله علي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة. وهناك روعة محمد بن جابر بن جار الله المري. الله ثلاثية البداية، ثلاثية الانطلاق، ولكن 1200 ما تبقى عن النهاية، ما تبقى عن ناموسي هذا الشوط. اسمه الله يا ابو خجيم يتقدم على البداية، ينطلق اسمه علي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة، يتقدم على اول المراكز، بينما اتابع العنود محمد بن ناصر بن دلموك. وهناك روعة محمد بن جابر بن جار الله المري يتقدم مع ثالث المراكز. ولكن شوف القادم، وصلت الاسماء، وصلت الشعارات. هنا اتابع غازية الله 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 شعاري غازية. حمد بن مبارك بضعيف النابت يتقدم في هذه اللحظات. وهنا القادمة سيرية عبد العزيز بن خالد العطية. ولكن اعود اسمه العنود غازية الله. ولكن تعود العنود مع الصدارة. محمد بن ناصر بن حمد بن دلموك هنا مع اول المراكز. ولكن غازية هناك، وتابع روعة قادمة غيرت على الصدارة. انطلقت روعة بأداء ممتاز. روعة محمد بن جابر بن جار الله بن جابر المري يخطف ناموس هذا الشوط، يغادر مع هذا الأداء والانطلاق. روعة على الصدارة، ولكن وتابع هلا، وصلت هلا صالح بن حمد القمرة، وصل شعار السندباد مع اللحظات الأخيرة. ولكن الله روعة على الصدارة، روعة على الانطلاق، اللحظات الأخيرة. الناموس هناك مع روعة محمد بن جابر بن جار الله بن جابر المري مع الانتصار، مع الفوز، مع روعة تهانينا. والناموس لمالك روعة محمد بن جابر بن جار الله بن جابر المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت هلا لصالح بن حمد القمر النابت، بينما وصلت في ثالث المراكز كان الوصول من غازي حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. رابع المراكز وصلت الحاكمة راشد بن علي بن سعيد بن شبيع الفهيدة. وخامسا كان الوصول من اسمه علي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول روعة إلى خط النهاية، 6 دقائق وثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن جابر بن جار الله بن جابر المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت هلا ب6 دقائق ثانيتين 12 جزء من الثانية الثانية لصالح بن حمد القمرة النابت. وثالثا كان الوصول من غازية ب6 دقائق وثانيتين و40 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد
بن مبارك بضعيف النابت المري. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. انطلاقة الشوط الرابع للحقائق القعدان، الانتاج ومن مسافة 4 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بكب. انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات. تتقدم مباشرة مع المركز الأول شوباش مع المركز الأول هنا بشعار صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل. يقدم لنا شوباش على أول الأسماء. المركز الثاني يتقدم في ثاني الأسماء وثاني التحديات الجذاب محمد بن طحنون بن جابر الجبران المري. يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث أرى التغيير من قبل كلاس ويا مرحبا بكلاس. سالم بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح يتقدم مع المركز الثاني. يتقدم مع كلاس على ثاني الأسماء. الله يا كلاس، ولكن وصل في هذه اللحظات، وصل عز علي بن زيد بن علي الشراب المري. يتقدم هنا مع عز على ثالث المراكز. يغير مع المركز الثاني. المركز الرابع وصل شعار الزبداني. يتقدم هنا مع بيضان مع المركز الرابع بشعار علي بن محمد بن براك الزبدان المري. يتقدم هنا على رابع الأسماء. يقدم لنا بيضان على رابع التحديات. المركز الخامس وصل مداهم بشعار عبد الرحمن بن سعيد بن جار الله البريدي. يتقدم في هذه اللحظات مع مداهم. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة والمنطلقة هنا في هذا الصباح. سن الحقائق الانتاج يتقدم هنا على أول الأسماء شوباش بشعار بن عقيل صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل المري. يتواصل مع شوباش على أول الأسماء على أول التحديات. المركز الثاني وصل كلاس، وصل بن مقارح. يصل هنا مع كلاس سالم بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح. يتقدم في هذه اللحظات مع كلاس على المركز الثاني. المركز الثالث وصل الشراب. يتقدم هنا علي بن زيد بن علي الشراب مع عز. وصل ابو زيد، وصل مع عز على ثالث الاسماء. المركز الرابع عاجل عبد الله بن زيد بن راشد آل بحيح المري. يتواصل هنا مع العاجل على رابع الاسماء. المركز الخامس وصل هنا سمحان. ما من همان. يا مرحبا بسمحان. سالم بن محمد بن حران آل فهيد المري. يتقدم هنا مع سمحان. يغير من المركز الخامس إلى المركز الرابع إلى المركز الثالث، ولكن بن عقيل غادر مع المركز الأول، غادر مع الصدارة. انطلق هنا مع شوباش صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل، ولكن بن مقارح واصل مع كلاس. وما أدراك ما كلاس. يتقدم مع المركز الثاني، يتواصل مع المركز الثاني، وأيضا يصل في ثالث الأسماء. يتقدم مسمار خالد بن سالم بن فهد الهاجري. واصل مع مسمار على ثالث الأسماء، ولكن أعود معك يا بن عقيل. يتقدم هنا على أول الأسماء شوباش وكلاس بن عقيل وبن مقارح، ولكن شوباش هنا على أول الأسماء مع التحدي الأخير اللاند كروزر بيكب. هنا مع شوباش معك يا بن عقيل صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل المري. يتقدم هنا
هنا مع الأمتار الأخيرة، مع اللحظات المثيرة. هنا الناموس معك يا بن عقيل، معك يا بن عقيل. سلام يا شوباش، سلام سلام يا بن عقيل، سلام. هنا في شوط الإنتاج يحضر شوباش ويحضر شعار بن عقيل. هنا تهانينا والناموس لمالك شوباش. صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل المركز الثاني. وصل عاجل عبد الله بن زيد بن راشد آل بحيح المري المركز الثالث. المركز الثالث مسمار خالد بن سالم بن فهد الهاجري المركز الرابع. المركز الرابع حملول سالم بن حسين بن محمد آل جرحة بالمري المركز الخامس. عز علي بن زيد بن علي الشراب. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك شوباش صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل على انتزاع شوطنا الرابع للقعدان الحقائق الانتاج وانتزاع التويوتا لاند كروزر بيكاب بالتوقيت الزمني. ساعة وصول شوباش إلى خط النهاية منتزعا هذا الشوط 5 دقائق 54 ثانية 61 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني. عاجل عبد الله بن زيد بن راشد آل بحيح المري 5 دقائق 57 ثانية 81 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. مسمار خالد بن سالم بن فهد الهاجري 5 دقائق 58 ثانية 85 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب بانطلاقات وتحديات أشواط الأصالة والتراث. انطلاقة الشوط الخامس لفئة الحقائق بكار ينطلق من مسافة 4 كيلومترات حاملا بطياته هذه الشعارات الجميلة والمميزة الباحثة عن الناموس. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول في أشواط الإنتاج في هذا الصباح المميز. نتابع المركز الأول، نتابع شواهيق لعلي بن خجيب بن عايض بن فرج العذبي يتواجد باندفاعة المركز الأول، بينما المركز الثاني شروالي ناصر بن عبد الهادي بن صالح الجفران المري. هنا بن صافية يتقدم مع شروة على المركز الثاني. ننتقل مباشرة مع صاحبة المركز الثالث القادمة هنا الحاصلة لجابر بن سالم بن سعيد الجربوع المري يتواجد مع الحاصلة التي تأتي في المرتبة الثالثة، بينما المركز الرابع أتابع القادمة والحاضرة في هذا التحدي متواجدة في هذا الانطلاق مطرة لحمد بن صالح بن حمد بصلعه المري يتواجد مع مطرة على المركز الرابع. المركز الخامس القادمة هنا الكايدة لمحمد بن ناصر بن فهد الزبدان المري يتواجد مع الكايدة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المسيطرة المتواجدة في موقع التحدي في موقع النداء والإذاعة. بأول نداء تمت على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه الشعارات المميزة في هذا المهرجان الكبير والكرنفال المتميز بأول أيام هذا المهرجان. نتابع ونستمتع بهذه المنافسة المميزة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، بحضور هذه الشعارات الكبيرة واللافتة للنظر المتواجدة والحاضرة دائما في هذه المنافسة. ولكن نعود مع البداية الحاصلة تتسلل البداية بشعار هنا بن مهير القادم والحاضر في هذا التحدي. تتواجد الحاصلة بقيادة جابر بن سالم بن سعيد الجربوع المري، ولكن مطرة هنا قادمة وقادم بصلعة يتواجد باندفاعة مطرة على المركز الأول حاملة للرقم 1 ومتواجدة في صدارة هذا الشوط بتواجد حمد بن صالح بن حمد بن محمد بصلعة على المركز الأول. المركز الثاني الحاصلة مع بن مهير بن
برخجيم على المركز الثالث، الزبداني على المركز الرابع، وهنا بالعرج على المركز الخامس. وصل بأول نداء بتواجد التماس راشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى الباحثة عن هذا الإنجاز، الباحثة عن الناموس، الباحثة عن السيارة التي رصدت لهذه الأسماء المميزة التي تشارك في هذا التحدي الكبير. الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير يا مضمرين ويا ملاك الذي يفصلنا عن ناموس هذا الشوط وعن السيارة التي رصدت في خط النهاية. ولكن مطرة بوصلعة ما زالت في القيادة والريادة، ما زالت تندفع وتنطلق في المركز الأول بقيادة حمد بن صالح بوصلعة يتواجد مع البداية. ولكن الكايدة غادمة، وغادم محمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري. الله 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 الله، بدت الحركة والأوامر في معركة هذا الشوط. الكايدة تتسلل إلى الصدارة وإلى التحديات الأولى. يا كايدتهم يا كايدتهم مع الزبداني، هنا تنطلق مع القيادة، تنفرد في مقدمة هذا الشوط. يتواجد محمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري بتواجد الكايدة، بحضور الكايدة، ولكن بالعرج غادم مع التماس وراشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري. وهنا برخجيم أيضا حاضر في هذه المنافسة. ولكن اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، والزبداني هناك يغرد وحيدا خارج السر في هذا التحدي الكبير والمميز بتواجد الكايدة التي انتزعت الناموس وحققت هذا الإنجاز. إذا استمرت على هذا العدد المتميز والأداء الجميل. جود مورنينج الزبداني على هذا الانتصار. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري على فوز الكايدة وبناموس هذا الشوط. المركز الثاني التماس لراشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري. المركز الثالث مطرة لحمد بن صالح بن صلعة. المركز الرابع شواهيق لعلي بن خجيب بن عايد بن فرج العذبي. المركز الخامس همس لعبد الله بن محمد بن سعيد بن لجبع الخيارين. هكذا مشاهدينا مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه والتحدي في معركه هذا الشوط. فكانت الكايدة حاضره متوجه بناموس هذا الشوط. 5 دقائق 57 ثانيه 51 جزء من الثانيه. تهاني الناموس لمحمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري على فوز الكايدة وحصولها على السياره. المركز الثاني التماس 6 دقائق بدون ثواني 58 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لراشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري على فوز التماس في المركز الثاني. المركز الثالث مطرة 6 دقائق ثانيه وحيده 45 جزء من الثانيه. تهاني والناموس لحمد بن صالح بن حمد بن صلعة على فوز مطرة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق هذا الشوط السادس للحقائق القعدان في هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الاندفاع في هذا الشوط وجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك-اب للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات المقدمة والصدارة مع الشوط السادس للحقائق. نتابع المقدمة ونتابع هناك لبيب لحمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور على المركز الأول. وعلى مقدمة هذا الشوط نتابع وإياكم لبيب بالمركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني. والمركز الثاني من يصلنا في هذه اللحظات اللي على المركز الثاني نتابع ماجوب لحمد بن محمد بن علي الشراب المري هنا في هذه اللحظات مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات حاضر لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت على المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع نتابع الوصول من شعار بن شعيل مع فلج عبد الله بن سالم بن شعيل المري مع المركز الرابع. المركز الخامس شعار بن خجيم ووصول اخر مع ارشاف لمحمد بن خالد بن عبد الله العطيه. يا سلام، هنا قادم مع المركز الخامس او ايضا في هذه اللحظات مع الخمس المراكز الاولى. نتابع واياكم اسماء قادمه منطلقه ما خلف الخمس المراكز الاولى المنطلقه. ونعود الى المركز الاول.
الوصول. نعود إلى التحدي مع الثنائي اللي على المقدمة هناك مع المركز الأول لبيب لحمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور على مقدمة الشوط، ولكن يتسلل الشراب مع ماجوب حمد بن محمد بن علي الشراب. يا سلام من الجانب الأيمن في هذه اللحظات مع انطلاقته إلى المقدمة إلى الصدارة هنا ويشكل الخطر الأكبر. يا سلام يا هذا شعار الشراب قادم، بينما المركز الثاني لبيب. المركز الثالث نتابع صاحب المركز الثالث اللي على المركز الثالث في هذه اللحظات قدوم. يا سلام في هذه اللحظات من إرشاف لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية قادم في هذه اللحظات مع المركز الثالث. المركز الرابع شعار بن بخيت قادم مع حاضر سالم بن عبد الله بن سعيد البخيت على المركز الرابع. المركز الخامس شوفوا هنا وصول من الفارس لسعيد بن علي بن سعيد الجحافي. في هذه اللحظات الخمس المراكز الأولى والمركز الخامس هناك فلجلي عبد الله بن سالم بن عبد الله آل شعيل المري. في هذه اللحظات نتابع المقدمة ولكن يستعيد حقوقه المنهوبة لبيب يا لبيب قادم بكل قوة، منطلق بكل قوة في هذه اللحظات. لبيب على المركز الأول على الصدارة حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور على المقدمة وعلى المركز الأول في هذه اللحظات. نتابع هنا مع 1200 متر الأخيرة 1200 متر الأخيرة. والمركز الثاني هناك ماجوب حمد بن محمد بن علي الشراب. المركز الثالث شوفوا اللي على المركز الثالث هناك إرشاف محمد بن خالد بن عبد الله العطية، ولكن ينخطف في هذه اللحظات من الوصول إرشاف. هناك وصول من حاضر سالم بن عبد الله بن سعيد البخيت هنا مع المركز الثالث يغير على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع هنا القدوم في هذه اللحظات من الفارس سعيد بن علي بن سعيد الجحافي. المركز الخامس شوفوا أول ندى شعار البطين غزيلان لسالم بن عبد الله بن علي البطين المري مع المركز الخامس. هناك شعار بن كعيز أيضا قادم في هذه اللحظات، ولكن نعود إلى لبيب. يا لبيب يا لبيب الله يا لبيب هنا بقيادة المكسور يا سلام يا سلام. وركز يا حمد يا ابو جار الله منطلق هنا مع لبيب اللي بالمركز الاول مع 600 متر الاخيره. لبيب ولكن غزيلان قادم سالم بن عبد الله بن علي البطين على المركز الثاني في هذه اللحظات. شعار الجحافي على المركز الثالث، ولكن لبيب يا لبيب الله انطلق لبيب وادع الجميع الى خط النهايه. ما شاء الله تبارك الله يا المكسور حمد بن جار الله بن سالم المكسور. ويا سلام يا فهيد بن جار الله تستاهلون الناموس، ويا حمد تستاهلون على هذا الناموس الغالي. سلام والتحيه الى الوالد جار الله بن سالم المكسور على هذا الناموس الغالي، ناموس لبيب من ينتزع السياره، ينتزع اللاند كروزر بيكاب ايضا اللي انتزع في هذا الشوط. سلام والتحيه والاحترام لحمد بن جار الله بن سالم المكسور على هذا الناموس وساعه وصوله الى خط النهايه. المركز الثاني وصل الفارس سعيد بن علي بن سعيد الجحافي. المركز الثالث وصل غزيلان لسالم بن عبد الله بن علي البطين. المركز الرابع وصلنا هنا في هذه اللحظات فلج لهادي بن سالم بن قطامي. المركز الخامس وصل شاهين لعلي بن سالم بن علي بن جابر الحنزاب. سلام والتحية مع لبيب اللي انتزع السيارة، انتزع الفوز، انتزع الناموس. سلام والتحية والاحترام. التوقيت الله يا التوقيت، شوف التوقيت يبدو لنا التوقيت الأفضل 5 دقائق 50 ثانية و61 جزء ثانية. سلام لبيب سلام. التوقيت يتحطم مع لبيب. سلام على لبيب وعلى فوزه وعلى ناموسه الغالي في هذا الشوط. سلام والتحية والاحترام. المركز الثاني الفارس، هنا الفارس توقيته 5 دقائق 55 ثانية 39 جزء من الثانية. تهانينا وناموس سعيد بن علي بن سعيد الجحافي. المركز الثالث وصل غزيلان اللي ايضا توقيته 5 دقائق 56 ثانية 61 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لمالك غزيلان سالم بن عبد الله بن علي البطين المري. تهانينا والناموس للمكسور لحمد بن جار الله وفهيد بن جار الله يستاهلون الفوز، وللوالد جار الله بن سالم المكسور على حطم التوقيت الزمني مع لبيب. سلام والتحية والاحترام. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق
على بركة الله وتوفيق شوطنا السابع لنتابع معكم منافسات وتحديات هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد، بتحدياته وانطلاقاته وفعالياته مع أول يوم من تحديات سن الحقائق مسافة ال4 كيلومترات. لنتابع معكم هذه الشعارات الحاضرة والأسماء المتواجدة المنطلقة والباحثة عن الفوز وعن اختطاف ناموس غالي. لنبدأ بتحديات البداية، لنتابع معكم الصمود، من تعلن الوجود بشعار القمرة على المركز الأول صالح بن حمد القمرة، من يمتلك الصمود ومن يدفع بالصمود مع البداية غائدة لزمام الأمور، مسيطرة محافظة على المركز الأول بانطلاقتها النقلة إلى المركز الثاني. لنتابع معكم تحديات وانطلاقات الشعارات، لنرى قدوم وتواجد من قبل شفوف حمد بن محمد الشراب، يقدم لنا شفوف على المرتبة الثانية، والعيون ترى وتشوف هذه التحديات والانطلاقات الحاضرة. المركز الثالث شعار الصعاق، التقدم من قبل فتنة سالم بن محمد بن علي بن متعب الصعاق، يقدم لنا شعار بتحدياته. المركز الرابع نرى ونتابع مشاهدينا الكرام التواجد مسنافية سالم بن محمد بن سعد النابت المري. وخامسا نتابع هذا التدخل الملحوظ من قبل المركز الخامس والوصول مشاهدينا الكرام الغزيل سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة، وخلف الخمس أسماء تحضر وتنطلق بتحديات وانطلاقة هذا الشوط. لنعود نحو البداية، لنعود إلى الصمود المسيطرة على المركز الأول حتى هذه اللحظات. الصمود تعود الملكية لصالح بن حمد القمرة. المركز الثاني التقدم من قبل نوف على المركز الثاني، أو هنالك شفوف تحضر مع ثاني المراكز بحضور شعار حمد بن محمد الشراب ليقدم لنا شعاره. المركز الثالث شوف القادمة، شوف الآتية، شوف الواصلة، وصلت مجرة حمد بن محمد مع انطلاقة المجرة على المركز الثالث بتحديات ثالث الأسماء والانطلاقات. مجرة تعود الملكية لحمد بن محمد بن عبد الهادي الحيضة مع انطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع شعار الصعاق، يتقدم مع فتنة سالم بن محمد الصعاق المري. المركز الرابع. خامسا نرى وتابع التقدم الغزيل سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي، ولكن مجرة مع البداية، مجرة تجر الشوط مع افتتاحية مجريات الكيلومتر الأخير عن ناموس هذا الشوط عن التويوتا لاند كلوزر بيكاب. الله يا مجرة على البداية، وشفوف قادمة، شفوف مجرة في لقاء حقيقي، في منافسة حقيقية حاضرة مع سن الحقائق، مع انطلاقات الحقائق. مجرة على البداية، مجرة على المقدمة، تعود الملكية لحمد بن محمد بن عبد الهادي الحيضة على المركز الأول وعلى الصدارة مع البداية. لكن الشراب يقدم لنا شفوف مع انطلاقة المركز الثاني مع حمد بن محمد الشراب المري. المركز الثالث الوصول من قبل شعار النعيمي سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي، وهنالك شعار بن عايض قادم مع تحدياته، وشعار بن ضرمان قادم مع وصوله. ولكن مجرة شفوف مجرة. الله المنافسة، القوة والحضور من قبل شعار بالحيضة ومن قبل شعار الشراب في لقاء جميل في تحديات وحوار عنوانه الناموس. لكن شفوف تغير نحو البداية، نحو المقدمة، تبدأ بالانطلاق مع المقدمة والصدارة خاطفة السيارة حتى هذه اللحظات مع انطلاقة البداية. شفوف مع التويوتا لاند كلوزر بيكاب مع الكلوزر حتى هذه اللحظات. لكن النعيمي قادم اللحظات الحاسمة. شفوف الشراب يقدم لنا شفوف خاطفة السيارة حمد بن محمد الشراب. المركز الثاني وصلت غزيل سعد بن نهار بن ماجد النعيمي. والمركز الثالث
كان الوصول من قبل ثالثا مشاهدينا الكرام مجرة لحمد بن محمد الهيضة المركز الرابع. وصلت رسا عبد الرحمن بن علي الجوز المركز الخامس. كان الوصول من قبل غنايم لعلي بن ضرماء. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا المنافسه التي حضرت في شوطنا السابع والتوقيت الزمني لحظه وصول شفوف 5 دقائق 58 72 جزء من الثانيه. التهاني والتبريكات نزفها لحمد بن محمد بن علي الشراب على هذا الفوز المستحق. مركز ثاني وسط الغزيل 5 دقائق 59 14 جزء من الثانيه. التهاني والتبريكات نزفها لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث وسط مجره 5 دقائق 58 او 59 ثانيه بالفعل 60 جزء من الثانيه. التهاني والتبريكات لحمد بن محمد بن عبد الهادي الهيضة. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه من هنا من ميدان التحدي ضمن مهرجان الامير الوالد الذي ينطلق في اول ايامه. ينطلق مشاهدينا الاعزاء ثامن الاشواط ضمن اشواط الانتاج والمنتجين، وهو شوط خاص للقعدان. ال4 كيلومترات حاضره في هذا الصباح الجميل مع افتتاح هذا المهرجان الكبير والرائع. نتابع أول المراكز وأول التحديات في هذه الانطلاقة وفي هذا التواجد. على أول المراكز يأتي شعار بن هوبش ليقدم ذايب على أول المراكز للسيد جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري، بينما المركز الثاني اللي خطف المركز الأول مقصص علي بن خجيب بن عايض بن فرج العذبي المري على أول المراكز، بينما المركز الثالث لبيب حمد بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق المري يتواجد شعاره في المركز الثالث من خلال تواجد لبيب. والمركز الرابع رابع التحديات أرى القدوم أرى الانطلاق من قبل وحيشان جابر بن فهيد بن محمد بن زبدان المري يتواجد شعاره في المركز الرابع ليقدم لنا وحيشان على المركز الرابع. وخامس التحديات شايش لسالم بن محمد بن حمدان نابت المري يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء لنداءنا الأول، ونتحول مباشرة إلى مقدمة هذا الشوط لنتابع التحدي الأول والانطلاق مع مقصص علي بن خجيب بن عايض بن فرج العذبة المري يتواجد على أول المراكز. ينطلق ويندفع مشاهدين الأعزاء في هذا التحدي الكبير ليحضر مع انطلاقة شعاره الكبير والرائع على أول المراكز. بينما المركز الثاني أرى شعار بن هوبش مع ذايب جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري، بينما المركز الثالث القادم في هذه اللحظات والمنطلق مشاهدينا الاعزاء على مستوى المركز الثالث الوصول والتحدي والانطلاق من قبل لبيب حسن بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق المري. والمركز الرابع يجد في هذه اللحظه شايش سالم بن محمد بن حمدان نابت المري. ولكن المتابع على خامس المراكز الوصول في هذه اللحظات من قبل شاهين محمد بن سالم بن مبارك النابت المري يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى الفايف ستار على صدارة هذا الشوط. ونعود مباشرة إلى ركب الصدارة لنتابع مقصص بشعار بن خجيم يتصدر وينطلق مشاهدي الأعزاء ويعلن الانفرادة عن بقية المراكز. يتواجد شعار بن خجيم مع لائحة 1500 متر. أرى الأسماء أرى الشعارات قادمة بكل قوة. لبيب يصل حسب محمد بن راشد بن محمد الصعاق، وكذلك شايش سالم بن محمد بن حمد النابت المري على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع يتدخل شعار محمد بن سالم بن مبارك النابت المري ليقدم لنا هذه الانطلاقة مع شاهين على رابع المراكز. ولكن القادم أحلى الحنيش جاسم بن علي بن عبد الرحمن الجميل التميمي القادم على مستوى المركز
الخامس، ولكن نعود إلى مقصص مشاهدي الأعزاء يتصدر ويتواجد في البداية مع افتتاح الكيلومتر الأخير. الله يا مقصص، الله يا بن خجيم، علي بن خجيم بن عايد بن فرج العذبة المري، ولكن شاهين قادم. هنا شعر بن ضعيف يتواجد في هذا الانطلاق. شاهين محمد بن سالم بن مبارك النابت المري يغير في هذه اللحظة ويتواجد مع البداية. هذا هو شاهين يغير مشاهدي الأعزاء ويعلن الانطلاق في هذه اللحظة. شاهين مع البداية، وهنا كذلك شايش سالم بن محمد بن حمد النابت المري على مستوى ثاني المراكز. المركز الثاني شعر بن خجيم، بينما المركز الرابع أرى الانطلاق من قبل حنيش جاسم بن علي بن عبد الرحمن الجميل التميمي. ولكن نعود، الله يا هذا التحدي ما بين شاهين وشايش. اللحظات الأخيرة، خط النهاية مشاهدي الأعزاء ما بين هذه الاسمين. هنا مشاهدي الأعزاء نتابع شاهين على البداية، شاهين مع التحدي مع الإثارة مع اللحظات الأخيرة. شاهين يتواجد بالمركز الأول، محمد بن سالم بن مبارك النابت المري على أول المراكز. هذا هو شاهين مشاهدي الأعزاء، يخطف هذا الناموس المميز وينطلق بهذا الانتصار الكبير والرائع. شاهين مشاهدي الأعزاء يحضر حضور الكبار. تهانينا والناموس لمالك شاهين محمد بن سالم بن مبارك النابت المري على هذا الفوز والتألق مع شاهين المركز الثاني. شايش لسالم محمد بن حمد النابت المري المركز الثالث. كان الوصول مشاهدي الاعزاء من قبل النشمي لفهد بن سعيد بن محمد ال بوسعيد الخيارين. المركز الخامس جاء في مشاهدينا الكرام إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا والناموس لمالك شاهين على هذا الفوز، لجاسم بن علي بن عبد الرحمن الجميل التميمي، والتوقيت الزمني 6 دقائق 4 ثواني 36 جزء من الثاني. تهانينا والناموس على هذا الفوز مع شاهين بالمركز الأول. المركز الثاني شايش لسالم محمد بن حمد النابت المري، والتوقيت الزمني 6 دقائق 5 ثواني 59 جزء من الثاني. تهانينا والناموس على هذا الفوز في المركز الثاني. بينما المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل جاء فيه النشمي لفهد بن سعيد بن محمد ال بوسعيد الخيارين، والتوقيت الزمني 6 دقائق 7 ثواني 58 جزء من الثانيه. المركز الخامس كان مشاهدينا الاعزاء مع شعار الشهواني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانية. تنطلق هذه المنافسات والانطلاقات، وعلى بركة الله ينطلق الشوط التاسع الخاص للبكار الحقائق من مسافة 4 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ مع البداية، أوزان بشعار علي بن حمد بن عبد الله بن شعيل يتقدم مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وصلت القادمة والمنطلقة مع ثاني الأسماء. وصلت القادمة مطرة صالح بن حمد بن محمد بو صلعة يقدم لنا مطرة مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز برقية بشعار براك بن فهيد بن علي آل زبدان المري يتقدم مع برقية مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت شفا بشعار سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت يقدم لنا شفا مع رابع المراكز. خامس الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء وصلت القادمة والمنطلقة مع خامس المراكز. القادمة السردة حمد بن
علي بن سالم الجربوعي المري. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمسة الأسماء المندفعة. وعود مع أوزان بشعار علي بن حمد بن عبد الله بن شعيل يقدم لنا أوزان مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا قادمة ومنطلقة من الجانب الآخر تتقدم برقية بشعار براك بن فهد بن علي آل زبدان المري يتقدم مع برقية مع ثاني الأسماء. ثالث الشعارات وصلت مطرة قادمة بشعار حمد بن محمد بن حمد بو صلعة يقدم لنا مطرة على ثالث المراكز. رابعا وصلت شديدة ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري يقدم لنا أيضا هنا شديدة. وخامس الأسماء وصلت القادمة هنا سنة بشعار هجن السيلية مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي النتيجة الثانية للخمس المراكز المتقدمة. وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. ولكن أعود مع بن شعيل يقدم لنا أوزان علي بن حمد بن عبد الله بن شعيل. وثاني الأسماء وصلت برقية قادمة برقية تنطلق مع ثاني الأسماء براك بن فهد بن علي آل زبدان المري مع ثاني المراكز. الكيلو متر الأخير الكيلو الخطير تويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية وبن شعيل على المقدمة وعلى الصدارة. ثاني الأسماء برقية براك بن فهد بن علي آل زبدان المري. وأيضا قادمة هجن السيلية مع سنة مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصلت القادمة شديدة ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. وأيضا وصلت على خامس المراكز مشاهدينا متابعينا الأعزاء وصلت هنا شديدة. وأيضا وصلت نجل قادمة بشعار محمد بن بطي الزعبي يقدم لنا نجل مع رابع المراكز. ولكن بن شعيل على المقدمة. الله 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 بن شعيل مع أوزان علي بن حمد بن عبد الله بن شعيل. وأيضا شديدة ونجل. الانتصار لمن؟ الفوز لمن؟ تويوتا لاند كروزر بيك اب. الله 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 أوزان شديدة نجل وشديدة وأوزان اللحظات الأخيرة. ولكن البداية مع أوزان بن شعيل يقدم لنا أوزان شديدة ونجل يحاولون اللحظات الأخيرة. ولكن بن شعيل مع البداية مع الانتصار. نجل شديدة ولكن أوزان شديدة وأوزان اللحظات الأخيرة شديدة أوزان. وهنا الدخول الجماعي مشاهدينا متابعينا الأعزاء ما بين شديدة وأيضا ما بين أوزان بشعار علي بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل. وأيضا شديدة بشعار ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. وثالث المراكز أتت نجل بشعار محمد بن بطي الزعبي. ورابع المراكز أم صلال بشعار محمد بن زايد بن سعيد بن مبارك آل محمد. وخامس المراكز بيان بشعار سالم بن حسين بن محمد بن صالح آل جرحة. مشاهدينا متابعينا الأعزاء هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية حتى خط النهاية. تهانينا والناموس. وها هي لحظة وصول شديدة وأوزان شعار بن شعيل وأيضا شعار بن جليميد الهاجري. ها هو الدخول جماعي مشاهدينا متابعينا الأعزاء. ها هي أوزان وشديدة مشاهدينا متابعينا الأعزاء. ها هو الفوت والفينش ما بين أوزان وشديدة بشعار بن شعيل وأيضا بشعار بن جليميد.
تهانينا والناموس لمالك أوزان علي بن حمد بن عبد الله بن شعيل على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس. التوقيت زمني 6 دقائق بدون ثواني 60 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك أوزان علي بن حمد بن عبد الله بن شعيل. ثاني الأسماء آتت شديدة بشعار ناصر بن علي بن ثلاب الجليميد الهاجري، والتوقيت زمني 6 دقائق. ها هي لحظة الفوت والفنش، وكانت هناك أوزان بشعار علي بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل. فتهانينا والناموس. ثاني الأسماء شديدة بشعار ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. كان التوقيت الزمني 6 دقائق بدون ثواني و62 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شديدة. ثالث الأسماء آتت نجل بشعار محمد بن بطي الزعبي، والتوقيت زمني 6 دقائق ثانية وجزئين من الثانية. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، نحييكم بأجمل تحية، تحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. نتواصل مع حضراتكم من ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن انطلاقة مهرجان الأمير الوالد. يسير هذا التحدي الجميل مع السن الحقائق في صباح هذا اليوم على أرضية ميدان الشحانية، ونتابع انطلاقة الشوط العاشر من أشواط الخير والبركة على أرضية الميدان. ينطلق شوطا للقعدان مع سن الحقائق، وال4 كيلومترات هي المسافة إلى خط النهاية مع شعارات أبناء القبائل. نتمنى التوفيق لكل الأسماء المنطلقة في هذا الشوط. نبدأ مباشرة بالتعرف على ال5 المراكز المتقدمة، بداية مع السامي في المركز الأول والصدارة سالم بن حمد بن سعود الفيد المري اللي قدم السامي في المركز الأول والصدارة. نقلة مباشرة إلى ثاني المراكز شاهين في المركز الثاني راشد بن جابر بن علي بن هوبش المري يقدم شعاره على المركز الثاني من خلال انطلاقة شاهين. وفي المركز الثالث أو تابع التقدم في هذه اللحظات هو الاندفاع من البارود مطر بن سلوم بن مسلم لنيبي الذي يقدم البارود في المركز الثالث والمركز الرابع. وصول في هذه اللحظات بدأ الاندفاع الجميل اللي نتابع من خلال تواجد مثل العايدة ملكيته لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. ومن هناك من ميمنة الميدان نتابع التواجد والانطلاق من معزم بشعار راشد بن علي الحميدي المقارح من يقدم لنا معزم على المركز الخامس. هذه نتيجتنا لل5 المراكز المتقدمة في هذا الشوط، ولكن عودة إلى البداية، إلى المقدمة، إلى الصدارة لنتابع السامي. يا سلام يا سامي، 1500 عن خط النهاية. سالم بن حمد بن سعود الفيد المري اللي قدم السامي في المركز الأول في الصدارة الأولى، منطلق في هذا الأداء الجميل. لكن شاهين في المركز الثاني راشد بن جابر بن علي بن هوبش المري يقدم شعاره مع شاهين في هذا الأداء الجميل. ولكن شعار البخيت بدأ يسير بتحدياته مع مثل على المركز الثالث سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. وفي المركز الرابع وتابع التقدم والاندفاع الجميل مع تحديات الشمالي علي بن بخيت بن علي المقارح من ينطلق مع الشمالي، ولكن أرصد الوصول في هذه اللحظات. وتابع التقدم من الفارس مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني، قادم شعار الشهواني مع الفارس. والتقدم الآخر اللي نتابعه مع تحديات رعد عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري، وصل بتحدياته مع الأجواء النهائية من الكيلومتر الأخير. ولكن السامي في الموقع، السامي في الموقع المرموق. هذا هو السامي في مقدمة الشوط، لا زال يقود هذه الأسماء حتى هذه اللحظة. السامي في المركز الأول سالم بن حمد بن سعود الفيدة، ولكن وتابع شعار الشهواني عصاته في الابطان. وتابع التقدم من الفارس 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 القادم، ولكن شعار البخيت. شوف المعركة طاحنة بين هذه الأسماء، 3 أسماء في موقع واحد على خط البداية، ولكن الفوز
يا سلام. الشهواني مع الفارس، بدأت التعليمات هنا مع اللحظات الأخيرة. مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني يقدم تحديات هذا الشعار، ولكن بن كردي واصل مع رعد في المركز الثاني. الصراع ما بين الاثنين، وبن هوبش مع شاهين، ولكن المقدمة الفارس مع الناموس مع اللحظات الأخيرة. سلام سلام يا الفارس، سلام إلى هالي أم الأعظام الشهواني، يبغى السلام في هذا الصباح. سلام وتحية واحترام للشهواني وشعار الشهواني مع الفارس. تهانينا لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني على هذا الفوز والانتصار. أسعد الله صباحك مع هذا الفوز والناموس مع الفارس. تهانينا واسعد الله صباحك. بينما المركز الثاني شاهين راشد بن جابر بن علي بن هوبش المري. المركز الثالث وصل رعد لعبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري. المركز الرابع كان الوصول من مثل لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. وفي المركز الخامس السامي لسالم بن حمد بن سعود الفيده المري. هذه نتيجتنا. عودة إلى التوقيت الزمني مع الفارس ولحظة وصوله إلى خط النهاية قاطع ال4 كيلومترات في فترة زمنية مقدارها 6 دقائق 3 ثواني 34 جزء من الثانية. تهانينا لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني على فوز الفارس بالمركز الأول في تحديات 10 الأشواط. بينما المركز الثاني كان الوصول من شاهين وشعار بن هوبش في 6 دقائق 4 ثواني 53 جزءا من الثاني. تهانينا لراشد بن جابر بن علي بن هوبش المري على فوز شاهين بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز رعد من وصل بشعار المنخس في 6 دقائق 4 ثواني 87 جزء من الثاني. تهانينا لعبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري. الحمد الكريم. مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نحييكم ونجدد لكم التحية من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير الذي يحتضنه ميدان التحدي، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق شوطنا 11 الخاص بالحقائق الابكار وال4 كيلومترات. نسير مع هذا الشوط الذي يحملنا في طياته الابكار الحقائق، نسير مع هذه الشعارات والاسماء الحاضره والمنطلقه في هذا المسار المميز والجميل. مباشره مع البدايه مع المركز الاول، مع البدايه تاتينا ثقه وشعار بن عماره من يقدم لنا ثقه. عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزه والجميله مع المركز الاول. بينما المركز الثاني نتابع هنا توق لعبد الله بن صالح بن ربيع المري من يتقدم مع ثاني التحديات. المركز الثالث وصول وتقدم من الجزيره علي بن شفيع بن علي الف هيده المري مع المركز الثالث. والمركز الرابع وصول وتقدم من منصوره محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. شعار ايضا يتدخل في هذه اللحظات. ناخذ المركز الخامس، وصلت في هذا المسار حشمه صالح بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح من يتقدم مع المركز الخامس في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى. مشاهدينا الكرام، متابعين الأفاضل، عشاق الأصالة والتراث، محبين رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. ولكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. ثقة من تتقدم هناك مع البداية، تتقدم بثقة الكبار بشعار بن عمارة عبد المحسن بن
بن طالب بن علي الجربوعي المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة ليكون قائدا لهذه الأسماء في هذا المسار المميز والجميل. نتابع المركز الثاني، تتقدم هنا توق عبد الله بن صالح بن ربيع المري مع ثاني التحديات. والمركز الثالث وصول وتقدم من الجزيرة علي بن شفيع بن علي آل فهيدة المري مع ثالث التحديات. المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من اللي واصل في هذا المسار منصور محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع المركز الرابع. والمركز الخامس وصول من حربة محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله من يصل مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا المسار المميز والجميل مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن البداية لا تزال مع ثقة مع البداية من تقود الأسماء، تقود الشعارات هناك مع البداية. مع المركز الأول عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري بن عمارة من يقود الأسماء بتحدياتها المميزة والجميلة مع البداية. يا سلام الله يا ثقة مع البداية. ركز يا حمد بن طالب، هي اللي أيضا تقود ثقة في هذا المسار المميز والجميل هناك مع البداية. مع صدارة هذا الشوط الجماعة واصلين. وتابع أيضا الوصول من الجزيرة علي بن شفيع بن علي آل فهيدة المري مع ثاني التحديات. والمركز الثالث حربة محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. والمركز الرابع نتابع اللي وصلت في هذا المسار. تقدمت مشاهدينا الكرام هنا في هذا الانطلاق شعار بن عقيل يتقدم من خلال تواجد أيضا منصور محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. ولكن تابع التسلل من ميمنة الميدان اللي وصلت في هذا المسار. تقدمت هنا توق عبد الله بن صالح بن ربيع المري. ولكن وصول من قبة ناصر بن حمد بن راشد البويضة المري من يصل. وأيضا وصول من العدملية حمد بن محمد بن علي الشراب يصل شعار الشراب أيضا بتحدياته المميزة والجميلة. ولكن البداية الله يا سلام. تابع أيضا هذا المسار المميز والجميل. البداية هناك مع حربة مع البداية محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله من غيرت وانتقلت انتقال مباشر نحو صدارة هذا الشوط. ولكن بن عمارة مع ثاني التحديات يقدم لنا ثقة. والمركز الثالث وصول وتقدم من ميمنة الميدان اللي واصل في هذا المسار بشعاره العنابي الجميل. تصل هناك مشاهدينا الكرام أيضا العدملية حمد بن محمد بن علي الشراب. وأيضا وصول من شعار البويضة يقدم لنا قبة ناصر بن حمد بن راشد البويضة. وأيضا وصول من حكمة صالح بن حمد القمرة يصل بتحدياته المميزة والجميلة. ولكن البداية الله يا سلام. الله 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 شعار السندباد القطري هناك يتقدم في هذا المسار. يتقدم مع حكمة صالح بن حمد القمرة في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. وشعار البويضة مع قبة مع ثاني التحديات. والمركز الثالث هنا اللي واصل في هذا المسار. وصلت هنا بعثرة حمد بن محمد بن راشد المقارح يصل في هذا المسار. وصول أيضا من ود هجن السيلية تتقدم في هذا المسار. ولكن البداية مع القمرة من يقود الأسماء مع حكمة صالح بن حمد القمرة. ركز محمداني هناك مع البداية. الجماعة واصلين. ولكن الله يا سلام. الله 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 حكمة طارت مع الناموس والانتصار. طارت مع هذه الأجواء الجميلة المصاحبة لهذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان الأمير الوالد في أول أيامه. هنا حكمة مع البداية. حكمة من تقود هذه الأسماء قيادة حكيمة في هذا المسار. شعار السندباد القطري سلام السندباد القطري. سلام على هذا الفوز لصالح بن حمد القمرة. ومشكور يا أبو أحمد مشكور يا محمداني على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدمه حكمة. تهانينا والناموس واسعد الله صباحكم على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام ثقة عبد المحسن بن طالب بن عمارة. بينما المركز الثالث وصلت بعثر حمد بن محمد بن راشد المقارح. المركز الرابع قبة ناصر بن حمد بن راشد البويض المري. المركز الخامس نعم وصلت مشاهدينا الكرام ود لهجن السيلية. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط. ولكن حضر شعار السندباد القطري بحضور الكبار كعادة هذا الشعار. وقدم لنا حكمة في مسار وتحديات هذا الشوط 6 دقائق 4 ثواني جزئين من الثانية. تهاني وناموس صالح بن حمد القمرة. وأيضا شكرا لمحمداني من قاد لنا حكمة. مشكور يا أبو أحمد. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام أيضا ثقة بشعار بن عمارة 6 دقائق 7 ثواني 10 أجزاء من الثاني. تهاني وناموس العبد المحسن بن طالب بن عمارة المري. المركز الثالث وصلت أيضا بعد
بعثرة بشعار المقارح 6 دقائق 7 ثواني 30 قزم 70 قزم من الثانية. تهانينا وناموس مشاهدينا الكرام لابن مقارح على هذا الفوز وهذا الانتصار. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا الثاني عشر المخصص للحقائق الابكار وانطلاقات اشواط الانتاج في هذا الصباح المميز من المسافة هي 4 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وامور هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية لكي يتابع أحكام على المركز الأول. انطلاقة مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور يقدم لنا أحكام. انتقل للمركز الثاني لكي يتابع في هذه اللحظات كيف على المركز الثاني جابر بن فرج بن عايض العذبة يقدم لنا كيف. المركز الثالث أتابع الأسماء القادمة، تصل مسعفة مع المركز الثالث. حمد بن علي بن محمد المالكي يقدم لنا مسعفة مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع في هذه اللحظات الشعارات المميزة على المركز الرابع من خلال هذا التقدم. أتابع اللي على المركز الرابع مشكورة وانطلاقة بن عتيق محمد بن صالح بن مسعود الغفراني يقدم لنا مشكورة مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع في هذه اللحظات الجذابة حمد بن علي بن حمد الجربوعي مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن العودة دائما للصدارة للبداية لكي يتابع أحكام على المركز الأول. مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور يقدم لنا أحكام، ولكن أتابع المركز الثاني في هذه اللحظات من خلال هذا التقدم المميز. أرى الشعارات القادمة وأتابع مشكورة على المركز الثاني. وأتابع شعار الجذابة حمد بن علي بن صالح الجربوعي مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع اللي وصلت بطشة وانطلاقة عبد الله بن محمد بن سعيد بن لجبع الخيارين من انتقل بدوره للمركز الثاني. يتابع المركز الثالث في هذه اللحظات مسعفة حمد بن علي بن محمد المالكي. وأتابع أيضا الوصول من قبل غاية عبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع اللي وصلت هيبة وانطلاقة سالم بن علي بن محمد آل زبدان مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة، لكن بنعود لكي يتابع أحكام على الصدارة. وانطلاقة بو ناصر يقدم لنا أحكام من تسير نحو الأمام، لكن تابع الملازمة في هذه اللحظات من قبل بطشة. وانطلاقة باللجبع يقدم لنا بطشة عبد الله بن محمد بن سعيد باللجبع الخيارين. وتابع هذا المنظر من هذه الشعارات، لكن الصدارة وين؟ القيادة وين في هذه اللحظات؟ انطلاقة بطشة على المركز الأول بشعار عبد الله بن محمد بن سعيد باللجبع الخيارين على الصدارة. المركز الثاني أحكام وانطلاقة المكسور مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور على المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الأسماء القادمة يصل بن عتيق يقدم لنا مشكور محمد بن صالح بن مسعود الغفراني. وتابع أيضا هيبة سالم بن علي بن محمد الزبدان مع المركز الرابع والمركز الخامس. وتابع غاية عبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح، لكن بنعود
للصدارة للبداية مع 600 متر. ما تبقى على الفوز على الانتصار. العصم غروسة في الابطان، راق دوامنا، ما حركوها. سلام بالأجبع، لكن تابع بن عتيق من رفع راية الخطورة. يقدم لنا مشكورة مع المركز الثاني، ولكن سقل دارك يا بالأجبع على هذا الأداء المميز والأكثر من رائع مع انطلاقة بطشة على المركز الأول. عبد الله بن محمد بن سعيد بالأجبع. الخيارين شعار عرفه الميادين. سلام ابو محمد، سلام تحية واحترام لعبد الله بن محمد بالأجبع. الخيارين على فوز بطشة بالمركز الأول. المركز الثاني وصلت على ما يبدو لي مشكورة مع المركز الثاني محمد بن صالح بن مسعود الغفراني. المركز الثالث وصلت سمو لعلي بن سالم بن عبد الهادي بن حبيشة النابت. المركز الرابع مزون خالد بن سلوم بن مسلم الجنيبي. والمركز الخامس من وصلت محنة لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تهانينا والناموس لمالك بطشة على هذا الأداء المميز. عبد الله بن محمد بن سعيد بالأجبع. الخيارين توقيت زمني وغدره 6 دقائق وثانيتين و94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس اللي بالأجبع على هذا الأداء المميز. المركز الثاني من وصلت على المركز الثاني بالفعل مشكورة على المركز الثاني بشعار محمد بن صالح بن مسعود الغفراني. 6 دقائق 6 ثواني 52 جزء من الثانية. المركز الثالث من وصلت مع المركز الثالث سمو لعلي بن سالم بن عبد الهادي بن حبيشة النابت مع المركز الثالث. 6 دقائق 6 ثواني 54 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، يتجدد اللقاء مع هذه الانطلاقات وانطلاقة شوطنا 13 ضمن أشواط الإنتاج والمنتجين. على بركة الله نتابع هذه الأسماء المتواجدة والمنطلقة في آخر أشواط الإنتاج في هذا الصباح. أبدأ مع البداية وأتابع مغيضة. علي بن راشد بن علي بن مقارح يتقدم مع مغيضة على البداية والصدارة، بينما أتابع هناك عديمة أحمد بن محسن بن سليم الخوار يتقدم شعاره، يتواجد هنا على الصدارة والبداية في هذا التغيير السريع الذي طرى وجرى على أول المراكز. بينما هناك من الجانب الآخر أتابع هناك شعار مسعود بن سالم بن محمد الفيدة المري يتقدم هناك مع هذا الانطلاق. وأتابع أيضا الأسماء هناك التواجد في هذه اللحظات. مشاهدين الكرام، جلاميد علي بن ناصر النجم المري يتقدم شعاره مع خامس المراكز. هذه الأسماء تابع شعار بن قطامي هناك مع أول المراكز. الوريعة تتقدم في هذه اللحظات، الوريعة على البداية والصدارة، ولكن شوف التغيير، شوف الاسم القادم هناك، التغيير من شلفة. محمد بن عايض بن محمد الحنزاب يغير على مقدمة الشوط هناك مع هذه الصدارة، ولكن شوف القادم، وصول من موالي خالد بن علي بن شفيع آل فهيد القادم مع هذه اللحظات. الله الأسماء، الله التحديات. بن قطامي ثالثا في هذا الاندفاع، بينما أتابع رابع الأسماء عديم أحمد بن محسن الخوار، وخامس الأسماء
وصول في هذه اللحظات من بنت صوغان محمد بن راشد بن سعيد الفهيدة مع خامس المراكز. هذه التحديات الأولى مشاهدينا الكرام، ولكن العودة هناك مع البداية والصدارة. الوريعة على الصدارة على مقدمة الشوط بشعار مسعود بن سالم بن محمد بن قطامي. هنا مع البداية الوريعة على الصدارة، ولكن شوف الأسماء، التحديات القادمة، الكل قادم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. الله يا القدوم، الله يا التحدي، وصول من عديمة شعار الخوار القادم في هذه اللحظات. يقدم عديمة أحمد بن محسن بن سليم بن بخيت الخوار. ووصول هنا شوف القادم هنا مغيضة علي بن راشد بن علي بن مقارح قادم في هذه اللحظات يشكل الخطر. وهناك شلفة محمد بن عايض بن حنزاب مع رابع المراكز. خامس الأسماء موالي خالد بن علي بن شبيعة آل فهيدة مع خامس المراكز. ولكن القادمة وتابع بنت صوغان، بنت صوغان تتقدم في هذه اللحظات. محمد بن راشد بن سعيد بن شبيعة الفهيدة القادم مع هذه اللحظات. ولكن العودة إلى الصدارة، إلى البداية الوريعة بن قطامي هناك مع البداية، مع التحديات، مع الانطلاق الأول مسعود بن سالم بن محمد بن قطامي. الله الله على هذا الأداء، ولكن الله مغيضة بن مقارح قادم شعار الخوار هناك يتقدم مع عديمة ثلاثية الصدارة. ولكن شوف القادم شروق تصل في هذه اللحظات. محمد بن راشد بن علي آل بريس المري، الله إلى الأسماء. ولكن العودة هناك بن قطامي مع الصدارة، مع الانطلاق. الوريعة غادرت بناموس هذا الشوط. الله يا بن قطامي مع هذا الاندفاع. التحدي الأول هناك مع الوريعة مسعود بن سالم بن محمد الفهيدة المري يتقدم، ينطلق، يظفر بناموس هذا الشوط بانفراد على الصدارة بأداء ممتاز، بانطلاق رائع. تهانينا والناموس لمسعود بن سالم بن محمد الفهيدة المري على هذا الانتصار. الله هنا الوريعة ولحظات الوصول، لحظات الانتصار. تهانينا والناموس لمسعود بن سالم بن محمد الفهيدة المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت مشاهدينا الكرام، كان الوصول من الفائز عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري. وثالث المراكز وصلت هنادي عبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح المري. ورابع المراكز وصلت في رابع المراكز شروق حمد بن راشد بن علي آل بريس المري. وخامسا كان الوصول من مغيضة علي بن راشد بن علي الحميدي بن مقارح. هكذا كانت النتيجة. نعود بالتوقيت الزمني والوريعة من ظفرت بناموس هذا الشوط ب6 دقائق 4 ثواني 68 جزء من الثانية لمسعود بن سالم بن محمد الفهيدة المري على هذا الفوز. ثاني المراكز كان وصول مشاهدينا الكرام من الفائزة ب6 دقائق 6 ثواني 79 جزء من الثانية لعبد الله بن جار الله بن علي النابت المري. وثالث المراكز كان وصول مشاهدينا الكرام وصلت هنادي ب6 دقائق 7 ثواني بدون اجزاء من الثانية لعبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح المري. تهانينا والناموس للجميع.
الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم وأجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات الصباحية المميزة بأول أيام مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة الشوط الرابع عشر في مجموع الأشواط لهذا الصباح، وهو الشوط الأول لفئة الحقائق الأبكار بالأشواط المفتوحة. ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الأسماء والشعارات المندفعة الباحثة عن الناموس، الباحثة عن هذا الإنجاز المميز. ونقطة صباحية مع هذا التحدي الكبير مع الأشواط الأولى لفئة الحقائق المفتوحة. نبدأ بعد المراكز، نبدأ مع الأسماء المسيطرة على الصدارة. أول الأسماء، أول المراكز، نتابع شعار الزميل حمد بن محمد الزعبي مع زملوقة. على البداية تنطلق مباشرة في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني شعار بن قطامي هنا حاضر ومتواجد مع رشيدة سالم بن سعيد بن محمد بن قطامي المري مع المركز الثاني. المركز الثالث القادمة هنا الظبي براك بن فهد بن علي آل زبدان المري يتابع يشاهد هذه المنافسة مع المركز الثالث. المركز الرابع القادمة والمتواجدة اجتياح لراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة يتواجد في المرتبة الرابعة مع اجتياح. بينما المركز الخامس وصل البريدي هنا مع وصفة حمد بن جار الله بن محمد البريدي المري يشارك في هذا التحدي مع وصفة التي تحتل المرتبة الخامسة. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المسيطرة والمتواجدة في موقع التحدي والمنافسة في هذا المسار المميز والجميل. بأول نداء أتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه الشعارات المشاركة المندفعة الحاضرة في هذا المهرجان الكبير والكرنفال المميز على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نشهد هذه المنافسة، نشهد هذا التحدي والتألق والإبداع مع هذه الشعارات الكبيرة والمميزة الحاضرة من أجل التحدي، الحاضرة من أجل المنافسة المشرفة في هذا الموروث الشعب الكبير. نسير ونعود مباشرة مع البداية والصدارة. نعود مع الظبي براك بن فهد بن علي آل زبدان المري. ينطلق مع البداية، يسير بخطى ثابتة نحو الانتصار، ولكن اجتياح. بدأت تجتاح هنا المراكز بشعار الزقيبة القادم والحاضر في هذا التحدي. راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة على المركز الثاني يقدم لنا اجتياح. المركز الثالث هنا زملوقة حمد بن محمد الزعبي يتواجد مشاركا. بينما المركز الرابع رشيدة هنا قادمة وحاضرة بشعار سالم بن سعيد بن قطامي المري على المركز الرابع. والمركز الخامس شعار جديد، اسم جديد بدأ يتدخل في دائرة الصراع والنزاع. تحركت هقوة لراشد بن مبارك بن زايد الخيارين. وصل بأول نداء مباشرة إلى موقع الصدارة، إلى الصدارة وإلى التحدي. هقوة هنا حاضرة وهقوة هنا راشد في هقوة هذا التحدي في انطلاق مميز مع هقوة التي انطلقت مباشرة إلى صدارة الشوط. ولكن نتابع المركز الثاني، نتابع القادمة اجتياح راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة والظبي. على المركز الثالث القادم شعار براك بن فهد بن علي آل زبدان المري. ورابعا الجذابة القادم شعار محمد بن ناصر بن فهد آل زبدان المري. ولكن وصل المغامر، وصل سعيد بن بط الزعبي مع الصنف التي تصنف بأحد الأسماء القوية والتي تشارك في هذا التحدي الكبير. هذه الشعارات بدأت تغترف في موقع التحدي والمنافسة مع الكيلو متر الأخير والخطير. ولكن نعود مع البداية. ركز يا بالرايق على هذا التحدي الكبير. ولكن نعود بن بريكان وصل مع الميهولة بأول نداء مباشرة تسلل وانطلق نحو الصدارة في هذا التحدي الكبير والمميز. سعيد بن صالح بن سالم بن بريكان
بريكان المري مع الميهولة التي فاجأتنا مع الأمتار الأخيرة، ولكن هنا نتابع هقوة غادمة، وراشد بن مبارك بن زايد الخيارين وصنف لسعيد بن بطل الزعبي غادم وحاضر. هذا الشعار المميز في هذه المعركة الطاحنة من أجل الناموس ومن أجل انتصار المركز الرابع. سرابة لجابر بن هادي بن سالم العذبة المري بأول نداء غادمة بهذه المنافسة، ولكن نعود مع البداية والصراع المقدمة. بن بريكان الميهولة ما زالت في المقدمة، ما زالت في الصدارة مع هذا التحدي الكبير. صنف غادمة سعيد بن بطل الزعبي غادم وحاضر في هذه المنافسة المميزة، ولكن الميهولة مع بن بريكان. واللحظات الأخيرة سعيد بن صالح بن سالم بن بريكان المري هنا يظفر بناموس الشوط الأول لفئة الحقائق مع الميهولة التي فاجأتنا وحققت هذا الإنجاز وانتصرت بهذا الناموس وانتزعت هذا التحدي الكبير. تهانينا والناموس لسعيد بن صالح بن سالم بن بريكان المري على فوز الميهولة وتحقيقها للإنجاز. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني طواري لطارق بن فهد بن راشد المري. المركز الثالث صنف لسعيد بن بطي الزعبي. المركز الرابع سرابة لجابر بن هادي بن سالم العذبة المري. المركز الخامس هقوة لراشد بن مبارك بن زايد الخيارين. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعنا المنافسه في التحدي، فكانت الميهوله حاضره عندما جئنا الى الكيلومتر الاخير محققه هذا الانتصار. 5 دقائق 58 ثانيه 80 جزء من الثانيه. تهاني ناموس لسعيد بن صالح بسبب بريكان المري على فوز الميهوله بناموس هذا الشوط. المركز الثاني جاء الطواري 6 دقائق بدون ثواني 89 جزء من الثانيه. تهاني ناموس لطالب بن فهد بن راشد المري على فوز طواري في المركز الثالث. المركز الثالث صنف 6 دقائق ثانيه وحيده 7 اجزاء من الثانيه. تهاني ناموس لسعيد بن بطل الزعبي على فوز طواري في المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة هنا في هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. متابعينا مشاهدين الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الخامس عشر وشوطنا الأول للقعدان الحقائق المفتوح، ومن مسافة 4 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيكب. انطلقت هذه الأسماء، انطلقت الآمال، انطلقت الطموحات. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أرس هيل مع المركز الأول. الحميدي بن راشد بن علي، الحميدي بن مقارح يتقدم مع أول الأسماء، يتقدم مع أول الشعارات مع سهيل. المركز الثاني وصل في هذه اللحظات شاهين محمد بن خليفة بن محمد العلي المعاضيد، يتقدم في هذه اللحظات على ثاني الأسماء في هذا التحدي المثير، في هذا التنافس ما بين أبناء القبائل. المركز الثالث وصل هنا في ثالث الأسماء وثالث التحديات، يتقدم في هذه الأثناء على ثالث الأسماء مرحب حمد بن جار الله بن محمد البريدي المري، يقدم لنا مرحب على ثالث المراكز. المركز الرابع يصل في هذه اللحظات، يتقدم غازي مع المركز الرابع. حسين بن راشد بن حسين الجربوعي المري يتقدم في هذه اللحظات بالعرج على رابع الأسماء. المركز الخامس وصل على خامس الأسماء
وصل ظبيان مع المركز الخامس، يتقدم هنا في هذه اللحظات بشعار بن دلموك، يتقدم مع ظبيان، وايضا يصل مروع ربيح بن فراج بن جار الله العجمي. وصلوا ابناء الكويت يتقدمون هنا مع مروع على خامس الاسماء. اعود مع المركز الاول، اعود مع البدايه، اعود مع الصداره. الله يا المركز الاول غير شاهين محمد بن خليفه بن محمد المعاضيد، يتقدم على اول الاسماء، على اول التحديات، ولكن اسهل مع المركز الثاني. الحميدي بن راشد بن علي بن مقارح يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث مرحبا بضيم، مرحبا بضيم، مرحبا بشعار الشراب يفرق الصفوف وينطلق مع المركز الاول. هنا ضيم حمد بن محمد بن علي الشراب يتقدم في هذه اللحظات، الاسم المصنف في هذا الشوط والمرشح لانتزاع هذا الشوط. ينطلق ضيم، ينطلق الشراب على اول الاسماء، على اول التحديات، ولكن المركز الثاني وصل البريدي يتقدم مع مرحب يا مرحب على ثاني الاسماء. المركز الثالث غزاكم غازي على ثالث الاسماء، غير مع المركز الثاني، غير مع ثاني الاسماء. المركز الرابع يتقدم شغب حمد بن محمد بن عبد الهادي بن حمران المري، ولكن اعود مع ضيم بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات. يتقدم هنا الشراب حمد بن محمد بن علي الشراب، ينطلق مع ضيم. عصاته ببطانه، عصاته مغروزه ببطانه، ولكن غازي مع المركز الثاني، غازي مع ثاني الاسماء، ولكن اللاند كروزر بكب. هنا ضيم يا ضيم، ماذا بأنت فاعل يا الشراب؟ يتقدم هنا الشراب مع ضيم، والسيارة الثانية يضيف السيارة الثانية في رصيده وفي رصيد هذا الشعار. عصاة مغروزة في بطانه، ذكر الله عليه، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللاند كروزر مع ضيم، اللاند كروزر مع شعار الشراب. ينطلق هنا مع ضيم حمد بن محمد بن علي الشراب. مشكور يا ابو حمد، مشكور يا ابو حمد، مشكور، ما شاء الله تبارك الرحمن. ادخيلك لا تضرب. سلام يا ضيم، سلام، تهانينا. والناموس المركز الثاني وصل غازي حسين بن راشد بن حسين الجربوعي المركز الثالث. هنا مرحب حمد بن جار الله بن محمد البريدي المركز الرابع. المركز الرابع شغب حمد بن محمد بن عبد الهادي المري المركز الخامس. المركز الخامس لحن عبد العزيز بن محمد بن سعيد آل فهيدة. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، شاهدنا المرشح ضيم، شاهدنا الإبداعات والتميز مع شعار الشراب حمد بن محمد بن علي الشراب على انتزاع المركز الأول وانتزاع اللاند كروزر تويوتا بيكب. 6 دقائق التوقيت بدون أي ثواني، 18 جزء من الثانية. تهانينا. والناموس المركز الثاني، المركز الثاني وصل فيه غازي حسين بن راشد بن حسين الجربوعي. 6 دقائق 3 ثواني، 15 جزء من الثانية. تهانينا. والناموس المركز الثالث، ثالث الأسماء مرحب حمد بن جار الله بن محمد البريدي. 6 دقائق 4 ثواني، 51 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية، وعلى بركة الله ينطلق الشوط السادس عشر الخاص للبكار الحقائق من مسافة 4 كيلومترات نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز
وننطلق مع أول الأسماء وأول الشعارات. البداية وأول التحديات وأول الانطلاقات، أول الأسماء. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، أرى البداية والانطلاق من قبل صعايب مشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود بوشريدة يقدم لنا صعايب مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات، وصل للشعار القادم، وصل شعار علي بن حزام الزعبي يتقدم مع ثاني الأسماء. وصل شعار حمد بن حزام الزعبي يتقدم مع منقية مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث الأسماء وصلت القادمة بلشة بشعار حزام بن راشد بن محسن بن راشد بن ديلة يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت القادمة والمنطلقة ثقة بشعار عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين يقدم لنا ثقة مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت تحية مع خامس التحديات بشعار حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي يقدم لنا تحية مع خامس الأسماء. ولكن أعود مع البداية مع أول الأسماء وأول الشعارات. صعايب مشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود بوشريدة يقدم لنا صعايب مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا وصلت منقية بشعار حمد بن حزام الزعبي يقدم لنا منقية مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالثا سيوف خليفة بن سعيد بن علي البريدي المري مع ثالث المراكز. رابع الأسماء بلشة حزام بن راشد بن محسن بن ديلة. وخامس المراكز وصلت الحذرة راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس شعارات المندفعة. ولكن البداية بوشريدة مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز خادمة سيوف خليفة بن سعيد بن علي البريدي المري. وثالث المراكز منقية حمد بن حزام بن راشد الزعبي يقدم لنا منقية مع ثالث الأسماء. رابع المراكز سيوف أو الحذرة راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة. وخامس المراكز شعار بن قطامي يتقدم مع خامس المراكز قناعة عبد الله بن معيض بن زايد الحبابي. ولكن البداية والمقدمة بوشريدة ينطلق مع صعايب مشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود بوشريدة. ثاني الأسماء وصلت سيوف مع ثاني التحديات خليفة بن سعيد بن علي البريدي المري. وثالث الأسماء منقية قادمة بشعار حمد بن حزام الزعبي يتقدم مع ثالث المراكز. الكيلومتر الأخير والكيلو الخطير. الله الله صعايب مع البداية بشعار مشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود بوشريدة يقدم لنا صعايب. ثاني الأسماء سيوف خليفة بن سعيد بن علي البريدي المري. ثالث المراكز منقية قادمة بشعار حمد بن حزام الزعبي. ورابع المراكز وصل شعار هنا بن قطامي مع قناعة عبد الله بن معيض بن مدغم بن زايد الحبابي. وخامس المراكز وصل أيضا شعار الزقيبة. ولكن البداية والمقدمة بوشريدة وأيضا البريدي سيوف وصعايب وقناعة ومنقية. الله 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 التويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية. قناعة وأيضا سيوف. ولكن قناعة غيرت وانطلقت إلى أول الأسماء وأول الانطلاقات. عبد الله بن معيض بن زايد الحبابي. ثاني الأسماء سيوف خليفة بن سعيد بن علي البريدي المري. وأيضا وصل شواهين علي بن هادي بن سالم العذب المري. ولكن البداية أيضا مع الحذرة وقناعة وسيوف قناعة مع الانطلاق الأول عبد الله بن معيض بن مدغم بن زايد الحبابي. ولكن سيوف ولكن قناعة تهانينا والناموس لمالك قناعة عبد الله بن معيض بن مدغم بن زايد الحبابي على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء وصلت
سيوف خليفة بن سعيد بن علي البريد المري وثالث المراكز. الحذرة راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة ورابع المراكز. شواهين علي بن هادي بن سالم العذبة المري وخامس المراكز. صعايب مشعل بن جرالة بن سالم بن مسعود بشريدة. مشاهدينا ومتابعينا الأعزاء، هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي. تهانينا والناموس لمالك قناعة عبد الله بن معيض زايد الأحبابي. التوقيت الزمني 5 دقائق 57 ثانية و35 جزءا من الثانية. فتهانينا والناموس. ثاني الأسماء سيوف، التوقيت الزمني 5 دقائق 57 ثانية و85 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك سيوف خليفة بن سعيد بن علي البريدي المري وثالث المراكز. شواهين التوقيت الزمني 5 دقائق 58 ثانية و28 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شواهين علي بن هادي بن سالم العذبة المري. فتهانينا والناموس للجميع. إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء، ما زالت الانطلاقات متواصلة والفعاليات مستمرة على أرضية ميدان التحدي من انطلاقات أول أيام هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد بتحدياته وانطلاقاته. لنبدأ مع مسيرة الشوط 17 مع تحديات وانطلاقات الأشواط لسن الحقائق للإنتاج والمنتجين. شوط 17 انطلق قبل لحظات، تندفع هذه الشعارات الباحثة عن الفوز وعن اختطاف جائزة هذا الشوط. تويوتا لاند كلوزر بكب هي الجائزة لمن يفوز ويخطف أول المراكز في مسيرة وانطلاقة شوطنا المنطلق. لنبدأ مع مسيرة هذه الشعارات، لنتابع معكم شعار هجن السيلية مع المركز الأول مع انطلاقة عز على البداية والصدارة، ومع القيادة ينطلق عز في مركز العز يبحث عن الإنجاز وعن الفوز وعن انطلاق بأول المراكز. المركز الثاني شعار بن عقيل الحاضر هو المنطلق على ثاني التحديات مع انطلاقة وتقدم ووصول حرب لصالح بن مسلم بن طالب. بن عقيل المري يبحث عن نقطة ثانية بن عقيل مع تحديات هذا الشعار، ومع انطلاقة حرب عن انطلاقة المركز الثاني. المركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام والوصول من الجذاب فرج بن مسعود بن قطامي المري. مقدم لنا الجذاب من بدأ يجذب الأنظار بقدومه وتواجده على المركز الثالث. المركز الرابع أدهم عامر بن القفيق بن حمود الوهيبي يقدم من القفيج مع انطلاقة أدهم على المركز الثالث، ومع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع نواف محمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري بن عفرة يقدم لنا انطلاقة نواف خاطف نقطتين في هذه الفترة الصباحية، يبحث عن النقطة الثالثة مع تواجد نواف وحضور سلالة نواف مع المركز الخامس. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى. نتابع هذه اللقطات الجميلة من مخرج هذا السباق. خلف النداء أسماء قادمة واصلة لا محالة نحو النداء
نحو المنافسة، نحو القوة ونحو النزاع باختطاف ناموس هذا الشوط. لنعود نحو البداية، نحو عز وانطلاقة شعار هجن السيلية من تسيل بالمقدمة مع اندفاعة البداية ومع أيضا انتصاف المسيرة. هجن السيلية تقدم لنا نجم من النجوم التي تحظى هذه أيضا الهجن من هذه الأسماء القوية الحاضرة والمنطلقة والباحثة عن دائما وأبدا إهداء عشاق هذا الشعار النواميس المتكررة مع اندفاعة شعار هجن السيلية على البداية وعلى المركز الأول. المركز الثاني التقدم من حرب من يعلن الحرب بتواجد وانطلاقة وحضور شعار بن عقيل، صالح بن مسلم بن عقيل المري الحاضر والمتابع لفعاليات وانطلاقات هذا الشعار مع المركز الثاني. المركز الثالث بن قطامي شعار من فاز في شوطنا الماضي يحضر هذا الشعار ليتقدم مع الجذاب وماركة الجذاب الحاضرة بشعار فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري. المركز الرابع نتابع وصول أدهم عامر بن الخفيج بن حمود الوهيبي مع المركز الثالث في هذه اللحظات. ضيف قادم من سلطنة عمان للمشاركة. مرحبا بضيوف الأعزاء، مرحبا بجميع الأخوان المشاركين مع تحديات وانطلاقات سباقاتنا على أرضية ميدان التحدي والتحديات الحاضرة. المركز الرابع العفرة وشعاره قادم مع نواف. المركز الخامس وصول الأسماء وتقدم الجذاب مع بن قطامي، لكن عز يفتتح مجريات الكيلومتر الأخير. عز مع البداية ومع اختطاف المركز الأول منذ البداية يحافظ على هذا المركز بتقدمه الملحوظ وانطلاقته الفريدة والجميلة وعرضه المميز على المركز الأول. هجن السيلية مع عز وعز مع الناموس حتى هذه اللحظات مع انطلاقة البداية. المركز الثاني الله يا أدهم يبحث عن أيضا القدوم نحو القمم، نحو الناموس، نحو التتويج مع انطلاقة شعار الوهيبي القادم بهذه اللحظات مع أدهم. المركز الثالث نواف مع بن عفرة مع تحديات نواف بن عمارة قادم مع المركز الرابع ليقدم لنا وصول وتقدم إسعاف هنالك استمرار راشد بن علي بن حمد بن حضروش المري وعز مع البداية مع التيوتا بكروزر بكم حتى هذه اللحظات مع السيارة. الله هجن السيلية تقدم لنا عز على البداية وعلى المقدمة وعن انطلاقة أول المراكز. الله على ما يبدو مشاهدينا الكرام بأن الناموس حليفا لعز حتى هذه اللحظات منذ البداية محافظا على المركز الأول. الثاني والتبريكات نزف لداعم هذا الشعار عبد الله بن سعيد العيدة على هذا الفوز المستحق ولعشاق هجن السيلية على فوز عز واختطاف لسيارة هذا الشوط. المركز الثاني وصل أدهم لعامر بن خفيج بن حمود الوهيبي. المركز الثالث وصل سمران مع بن عمارة راشد بن علي بن حدروش المري. المركز الرابع وصل مشاهدينا الكرام نواف محمد بن ناصر الآرز بدان المري. خامسا كان الوصول من قبل متعب لمحمد بن زايد بن جهيم الشمري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء التوقيت الزمني لعز ولحظة الوصول 5 دقائق 54 59 جزء من الثانية. الثاني تبريكات الهجن السيلية على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل أدهم 5 دقائق 55 63 جزء من الثانية. الثاني تبريكات لعامر بن خفيج بن حمود الوهيبي. ثالثا وصل سمران 5 دقائق 56 21 جزء من الثانية. الثالث تبريكات لراشد بن علي بن حتروش المري والثاني أيضا لحمد بن طالب بن عمار على هذا الفوز المستحق. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام على بركة الله تعلن انطلاقة الشوط 18 من مجمل أشواط الفترة الصباحية ضمن مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. ينطلق مشاهدينا الأعزاء هذا الشوط ونتابع هذه الأسماء والشعارات المندفعة
مع المراكز الخمسة الأولى. نتابع مقدمة الشوط والمركز الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق مع أول المراكز وأول التحديات. نتابع على مقدمة هذا الشوط جبارة لسالم بن عبيد بن سالم الفهيدة المري، بينما ننتقل مباشرة لنتابع المركز الثالث مثايل للسيد مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري، يتواجد في المركز الثالث ليقدم لنا مثايل على ثاني المراكز. والمركز الثالث القادمة في هذه اللحظات صفطان لصالح بن طالب بن مسلب بن عقيلة النابت المري، يتواجد مع صفطان في المركز الثالث. المركز الرابع من الجانب الآخر نتابع التقدم والانطلاق مشاهدينا الأعزاء في هذا الاندفاع مع الشعارات المتقدمة في هذا النداء. نتابع المركز الرابع من الجانب الآخر يا مخرجنا العزيز الوصول في هذه اللحظات والتقدم على مستوى المركز الرابع. الشعار هنا الأخضر الذي يتواجد من عمق الميدان ليتواصل بانطلاقاته وبتحدياته الكبيرة والرائعة. نتابع غزلان لمبارك بن محمد بن صالح الكبيدة المري، يتواجد في المركز الرابع، بينما المركز الخامس نجد في هذا الانطلاق الكبير وفي هذا الحضور المميز من هذه الأسماء والشعارات المتواجدة على أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي الذي نتابع من خلاله منافسة كبيرة وتحدي كبير ورائع. نعود ونتابع المركز الخامس. المركز الخامس في هذه اللحظات والانطلاق بهذا التحدي الكبير لتحمل رقم 14 اللي هي عسيلة لراشد بن سعد بن سلطان المسيفري، يتواجد مع المركز الرابع وخامس المراكز. من الجانب الآخر تتقدم شرارة لسالم بن حسين بن محمد بن صالح بن جرحب المري، يتواجد شعار بن جرحب في خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى، الفايف ستار على الصدارة. ونعود مباشرة إلى مقدمة الشوط لنتابع مثايل على البداية. هذه مثايل مشاهدينا الأعزاء تحتل المركز الأول لمبارك بن محمد بن علي الجربوع المري، ولكن جبارة سالم بن عبيد بن سالم الفهيدة المري يتواجد مع ثاني المراكز. المركز الثالث أرى القدوم، أرى الانطلاق في هذه اللحظات. يا سلام يا سلام يا عسيلة، راشد بن سعد بن سلطان المسيفري يتواجد شعاره في المركز الثالث ويتسلل مباشرة إلى المركز الثاني. المركز الرابع غزلان مبارك بن محمد بن صالح الكبيدة المري، وهنا أيضا القادمة والمنطلقة مع خامس المراكز اللي هي شرارة سالم بن حسين بن محمد بن صالح بن جرحب المري. وهنا أسماء قادمة، أسماء وشعارات خطيرة. نشبة تصل في هذه اللحظات بشعار مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني، يتسلل إلى المركز الرابع مباشرة إلى المركز الثالث. وهنا أيضا كذلك قدم مميز من قبل ريتاج سالم بن جر الله بن سالم بن مسعود بشريدة، بدأ يتقدم مع ريتاج في المركز الخامس. ولكن نعود إلى الصدارة، نعود إلى ركب المقدمة لنتابع التحدي والإثارة مشاهدينا الكرام، لنتابع الإثارة مع هذا الانطلاق الكبير. هذه مشاهدينا الأعزاء مثايل على البداية، مثايل مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري. والقادمة هنا مشاهدينا الأعزاء نتابع نشبة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني والمركز الثالث في هذه اللحظات. أتابع التقدم شرارة لسالم بن حسين بن محمد بن صالح بن جرحب المري. ولكن نعود إلى مثايل، الله يا مثايل مع الناموس، مثايل مع الانتصار. هذه مثايل مشاهدينا الأعزاء تحقق المركز الأول وتخطف هذا الناموس المميز. مثايل بشعار مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري يحتل المركز الأول، يخطف هذا الناموس المميز. هذه مثايل مشاهدينا الأعزاء، تهانينا والناموس على هذا الفوز والتألق بصباح هذا اليوم بدون أي منافس ومنازع على الإطلاق. هذه مثايل مشاهدينا الأعزاء تنطلق بالمركز الأول وتطير بناموس هذا الشوط في مهرجان الأمير الوالد. هذه مشاهدينا الأعزاء مثايل، تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن علي الجربوع المري على فوز مثايل بالمركز الأول. المركز الثاني نشبة لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني المركز الثالث.
كان الوصول من قبل ريتاج لسالم بن جر الله بن سالم بن مسعود بن شريدة المركز الرابع. شرارة لسالم بن حسين بن محمد بن صالح بن جرحة بالمركز الخامس. وصلت فيه مشاهدينا الكرام نوضة لسالم بن سعيد بن علي الفيد الهاجي. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس مرة أخرى لمالك مثايل على هذا الفوز. مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري. هذه مثايل والتوقيت الزمني قاطعة المسافة ال4 كيلومترات في الزمن وقدره 5 دقائق 58 ثانية و87 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما نشبة في المركز الثاني لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني والتوقيت الزمني 5 دقائق 59 ثانية و97 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك نشبة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني على احتلاله المركز الثاني. المركز الثالث ريتاج لسالم بن جر الله بن سالم بن شريدة المري والتوقيت الزمني 6 دقائق 3 ثواني 50 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح. وعلى بركه الله ينطلق الشوط ال19 الخاص للقعدان الحقائق من مسافه 4 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات الباحثة عن الناموس وعن الانتصار. نبدأ بعد المراكز والبداية. أول الأسماء رعد بشعار علي بن عبد الهادي بن حمد القفراني المري يتقدم مع أول الأسماء وأول الشعارات. يقدم لنا رعد. ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات. وصل الاسم القادم والمنطلق مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثاني المراكز وثاني التحديات. هنا شعار بوشارب ينطلق مع ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات. يقدم لنا الاسم القادم والمنطلق أيضا. يقدم لنا شاهين مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. وأيضا شعار بن عقيل بدأ يتدخل ويقدم لنا نواف صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز وصل القادم والمنطلق من الجانب الآخر. يتقدم شاهين راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري. يقدم لنا شاهين مع ثالث الأسماء أو رابع الأسماء. خامس المراكز القادم الباز عبد الرحمن بن محمد بن حمد بن عبدان المري مع خامس الأسماء. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المنطلقة. وعود مع البداية مع أول الأسماء. رعد ينطلق ويتقدم علي بن عبد الهادي بن حمد القفراني المري. يقدم لنا رعد مع أول المراكز وأول التحديات. ثانيا وصل شاهين بشعار راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري. يتقدم مع شاهين. ثالث الأسماء من الجانب الآخر الباز عبد الرحمن بن محمد بن حمد بن عبدان المري. ورابع المراكز وصل القادم والمنطلق قاضي سلطان بن عبد الله بن خلفان السويدي. يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصل نواف بشعار صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل النابت. يقدم لنا نواف مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ها هي النتيجة الثانية للخمس المراكز المتقدمة. ولكن رعد مع أول المراكز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري. يقدم لنا رعد مع أول المراكز وأول التحديات. ثانيا وصل القادم والمنطلق غازي بشعار سلطان بن عبد الله بن خلفان السويدي. يتقدم مع ثاني الأسماء. وأيضا شهير راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري. وأيضا وصل
شاهين أيضا قادم ومنطلق، أيضا راهي شنار بن محمد بن طامي الهاجري يقدم لنا راهي مع رابع المراكز. خامس الأسماء نواف صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل. أجواء الكيلومتر الأخير ورعد على البداية من بداية الانطلاق وهو على المقدمة حتى هذه اللحظات. رعد علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري، وأيضا قادم راهي شنار بن محمد بن طامي الهاجري. وصلوا أبناء الكويت قادمين مع راهي. وثالث الأسماء وصل غازي سلطان بن عبد الله السويدي. وصلت الأسماء وصلت الشعارات. الله الله، راهي غير وانطلق إلى البداية. وأيضا وصل شاهين علي بن سعيد بن علي آل فهيد الهاجري. وأيضا راهي شنار يقدم لنا راهي مع ثاني الأسماء، ولكن البداية شاهين علي بن سعيد بن علي آل فهيد الهاجري. وأيضا وصل القادم والمنطلق الطاير حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. ورابع المراكز وصل اليماني حمد بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب. ولكن البداية والمقدمة غير وانطلق الطاير حمد بن مبارك بن ضعيف. وأيضا بوشارب قادم مع اليماني. ولكن اللحظات الأخيرة اليماني غير إلى البداية إلى أول الأسماء حمد بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب. تهانينا والناموس لمالك اليماني حمد بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب. ثاني الأسماء وصل شاهين بشعار علي بن سعيد بن علي آل فهيد الهاجري. وثالث المراكز الفاتن عبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب آل نديلة. ورابع المراكز الطاير حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. وخامس المراكز وصل غازي سلطان بن عبد الله بن خلفان السويدي. مشاهدينا ومتابعينا الاعزاء، هكذا هي النتيجه للخمسه المراكز المتقدمه. تهانينا والناموس لمالك اليماني حمد بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب. فتهانينا والناموس. التوقيت الزمني ولحظه الوصول الى خط النهايه 6 دقائق 3 ثواني 51 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك اليماني حمد بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب. ثاني الاسماء وصل شاهين علي بن سعيد بن علي آل فهيد الهاجري 6 دقائق 4 ثواني 27 اجزاء من الثانيه. فتهانينا والناموس. ثالث الاسماء وصل الطاير حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. التوقيت الزمني 6 دقائق 4 ثواني 43 اجزاء من الثانيه. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا متابعينا الكرام، انطلق في هذه اللحظات الشوط 20 من أشواطنا في هذا الصباح ضمن تحديات وانطلاقة مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. في أول أيامه نتابع مع حضراتكم أشواطنا في هذا الصباح التي تحمل لنا مزيد من الإثارة والتحدي والتشويق على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهج النصف لحضراتكم مشاهدينا الكرام. هذه الأشواط الصباحية مع سن الحقائق. ينطلق الشوط 20 يحمل لنا جديد الإثارة. نتابع مسار وتحديات هذا الشوط. مع البداية نبدأ مباشرة مع متعبة في مقدمة الشوط. في المركز الأول محمد بن ناصر بن فهيد المري الذي يقدم متعبة في مقدمة هذا الشوط. بينما النقلة مع المركز الثاني منصورة قادمة بشعار مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني اللي قدم منصورة على المركز الثاني. المركز الثالث يتابع التواجد في هذه اللحظات من موجه القادمة في هذا الشوط لسالم بن حمد بن صالح أبو شريدة قادم مع موجه على المركز الثالث. وفي رابع المراكز يتابع التقدم في هذه اللحظات وصول من لفهدة جابر بن هادي بن جابر البريد المري اللي قدم لفهدة على المركز الرابع. وخامس المراكز الاسم الواصل في هذه اللحظات سيوف بدأت تتقدم في هذا الشوط. فيصل بن صالح
بن مسلم بن عقيل من يقدم سيوف على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز المتقدمة، للخمس الأسماء المندفعة في هذا الشوط. هنا نتابع مشاهدينا الكرام خلف دائرة الندى أيضا أسماء قادمة وشعارات مشاركة في هذا الاندفاع مع تحديات هذه الرياضة في مهرجان الأمير الوالد. يا سلام يا سلام يا سلام، أجواء شحانية غير. عودة إلى البداية، إلى المقدمة والصدارة لنتابع المقدمة. متعبة ومتعبة لا زالت هي مقدمة الشوط. محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري اللي قدم متعبة في المركز الأول في الصدارة الأولى، بينما على المركز الثاني وتابع التواجد مشاهدينا الاعزاء من موجة على المركز الثاني القادمه بقوه لسالم بن حمد بن صالح ابو شريده، وشعار ابو شريده مع موجة على المركز الثاني. وثالث المراكز الواصله نوع اللي اخذت المركز الثالث سعيد بن بطي اللي قدم لنا نوع في المركز الثالث في هذا التحدي الجميل. المركز الرابع، رابع المراكز، وصول من مظنه علي بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح من يقدم مظنه على المركز الرابع. وخامس المراكز تحركت في هذه اللحظات السيوف على المركز الخامس، فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل القادمه بقوه في هذا الشوط. ولكن من هناك ارصد الوصول من بروق طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل هي الاخرى قادمه بتحديات مميزه في المركز الخامس. عوده الى مقدمه الشوط، عوده الى البدايه، إلى الصدارة والمقدمة. متعبة لا زالت هنا مشاهدينا الأعزاء من تقود هذه الأسماء. متعبة في القمة وفي الصدارة، متعبة هنا مع الناموس والانتصار حتى هذه اللحظات. محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري اللي قدم تحديات البداية يقدم متعبة في المركز الأول في الصدارة الأولى. ولكن شعار الزعبي القادم مع نوعية مميزة 1200 عن خط النهاية. وصول هناك من نوع على المركز الثاني سعيد بن بطي بن محمد المري اللي قدم نوع على المركز الثاني. ولكن نجومية في ثالث المراكز. نتابع هناك التواجد مظنة القادمة في هذا الشوط. علي بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح اللي قدم مظنة. ابو شريده في المركز الرابع مع تحديات موجة. وفي المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات مبعده القادمة بقوة لسالم بن عبيد بن سالم الفيدة المري قادم مع مبعده. ولكن عودة مع البداية ومع متعبة في مقدمة الشوط. ولكن نوع متعبة في المقدمة في صراع ثنائي على ناموس هذا الشوط. ولكن نوع أعلنت المغادرة، أعلنت الإقلاع مع اللحظات الأخيرة ومع الأجواء النهائية. يا سلام على الأداء الجميل. مشكور يا الزعبي اللي قدم تحديات هذا الشعار مع نوع في المقدمة. نوعية والأجمل هنا في مقدمة الشوط في هذا الأداء الجميل. شوف الإقلاع، شوف الإبداع، شوف السرعة. تبارك الرحمن على هذا الحضور المشرف من نوع في مقدمة الشوط. مشكور يا المغامر، شكرا يا سعيد بن بطي اللي قدم تحدياته في هذا الصباح ومع نوع في هذا الصباح مع مهرجان الأمير الوالد. تحضر بقوة وتسجل اسمها بحروف من ذهب في هذا الصباح مع تحديات هذا الشو. سلام المغامر، سلام نوع، سلام. مشكور يا الزعبي، تهانينا واسعد الله صباحك على هذا الفوز وهذا الإبداع في هذا الشوط مع الفارق المميز في اللحظات الأخيرة. المركز الثاني من وصلت في ثاني المراكز متعبة لمحمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري. المركز الثالث وصلت مظنة علي بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح. المركز الرابع وصول من موجة لسالم بن حمد بن صالح ابو شريده. المركز الخامس وصلت بروق لطالب بن مسلم بن طالب بن عقيل. هذه نتيجتنا. ولكن عودة مع نوع وتوقيتها لحظة الوصول إلى خط النهاية. نوعية والأجمل يا
الزعبي. سعيد بن بطي مشكوري المغامر وصلت في 5 دقائق 55 ثانية 53 جزء من الثانية هو التوقيت الزمني لنوع. تهانينا لسعيد بن بطي بن محمد المري على هذا الفوز وهذا الانتصار ولحظة اندفاعها مع اللحظات الأخيرة. المركز الثاني من وصلت متعبة في 6 دقائق وثانية 91 جزء من الثاني. تهانينا لمحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري. المركز الثالث وصول من مظنة في 6 دقائق ثانيتين 88 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح. بسم الله الرحمن الرحيم. تواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق أيضا هذا المهرجان في أول أيامه وانطلاقة شوطنا 21 يسير بحفظ من الله تعالى ورعايته حاملا لنا بطياته الحقائق القعدان وال4 كيلومترات. نسير مباشرة مع هذه الأسماء وهذه الشعارات المشاركة الحاضرة من شتى دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة هنا في هذا المهرجان السنوي الكبير. مباشرة مع البداية مع المركز الأول أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة هناك مع بداية هذا المسار من تأتينا مع البداية ويأتينا هنا مع المركز الأول الراقي لحمد بن علي بن محمد الفهيدي المري يحظى بشعاره المميز والجميل ويقدم لنا هذا الأداء الرائع هناك مع البداية. بينما المركز الثاني وصول من معزز مبارك بن عبد الله بن غنيم آل دواس الدوسري مع المركز الثاني والمركز الثالث. ثالث التحديات وصول وتقدم في هذه اللحظات من مياس جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع المركز الثالث والمركز الرابع. رابع التحديات يصل هايم علي بن الحميدي بن علي بن الحميدي المقارح مع المركز الرابع والمركز الخامس. وصول وتقدم من صوغان ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري من يصل مع المركز الخامس. أو هنا مشاهدينا الكرام وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار مبلش فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيده المري من يصل مع المركز الخامس بتحدياته المميزة والجميلة. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن العودة مع البداية نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية هناك مع الراقي حمد بن علي بن محمد الفهيدي المري من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة مع بداية هذا المسار المميز هناك مع الصدارة. إذا يسير مشاهدينا الكرام نتابع المركز الثالث اللي واصل في هذا المسار. يتقدم هنا أيضا هايم علي بن الحميدي بن علي بن الحميدي المقارح المركز الرابع. وصول وتقدم في هذا الانطلاق المميز والجميل. وصول في هذه اللحظات اللي واصل مبلش فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيدة المري والمركز الخامس. وصول من شعار بن ربيعة والشعار اللي قادم في هذه اللحظات. يتقدم في هذا المسار هنا يصل صيرم لعمير بن صباح بن سيبة الماجد النعيمي. يصل شعار النعيمي أيضا بتحدياته المميزة لينضم إلى الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار. ولكن البداية والصدارة هناك لا تزال مع الراقي حمد بن علي بن محمد الفهيدي المري من يقود الأسماء ويقود الشعارات بتحدياته المميزة والجميلة والرائعة هناك مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع معزز مبارك بن عبد الله بن غنيم آل دواس الدوسري مع المركز الثاني والمركز الثالث. وصول من هايم علي بن الحميدي بن علي المقارح المركز الرابع. ووصل في هذا الانطلاق تقدم مشاهدينا الكرام هنا مبلش فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيدة المري. وايضا وصول وتقدم من قبل اللي واصل. شوف اللي وصل في هذه اللحظات. وصل ملبي عبد الله بن علي بن محمد بن راشد القوز. يصل شعار القوز يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة. ولكن شوف اللي قادم ايضا اللي واصل في هذا المسار. تابع الوصول والتقدم من ميمنة الميدان اللي وصل في هذا المسار. تقدم مشاهدينا الكرام مشرف فيصل بن شفيع بن سعيد بن شفيع آل فهيدة. الله
الله يا سلام يا هذه الأسماء المشاركة في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط، هناك البداية مع المركز الأول ملبي عبد الله بن علي بن محمد بن راشد القوز مع المركز الأول. المركز الثاني قدوم ووصول في هذه اللحظات من مشرف فيصل بن شفيع بن سعيد بن شفيع آل فهد. المركز الرابع أو الثالث شوف اللي وصل شعار الجنيسيلية، وأيضا وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل برق محمد بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. ولكن البداية الله يا سلام، القوز مع البداية يقدم لنا تحدياته، يقدم لنا ملبي عبد الله بن علي بن محمد بن راشد القوز مع صدارة هذا الشوط، بينما هجن السيلية تتقدم مع المركز الثاني. لكن رصد الوصول وصل هنا في هذه اللحظات، وصل الباز محمد بن عامر بن عروف بن عامر الحقري، يصل في هذه اللحظات أحد الضيوف القادمين من السلطنة. شوف القدوم أيضا في هذا المسار، الحجري قادم، ولكن شعار القوز يختم ناموس هذا الشوط من خلال تواجد شعاره ملبي عبد الله بن علي بن محمد بن راشد القوز. سلام القوز، سلام ملبي على هذا الأداء المميز والجميل. المركز الثاني نتابع الباز محمد بن عامر بن يعروف بن عامر الحقري، بينما المركز الثالث وصل مشاهدينا الكرام هنا برق محمد بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. والمركز الثالث المركز الرابع وصول مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصل مع المركز الرابع ذيبان ليج السيلية. المركز الخامس كان الوصول من رمز فيصل بن وسام بن سلطان بن سعد الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر شعار القوز ليكون ايضا نجما في هذا الشوط بتوقيت زمني وقدر 6 دقائق وايضا ثانيه و85 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك ملبي عبد الله بن علي بن محمد بن راشد القوز المري. المركز الثاني وصل مع ثاني التحديات مشاهدينا الكرام ايضا الباز، مفاجأنا مع الامتار الاخيره توقيتها الزمني 6 دقائق، ثانيتين 91 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمحمد بن عامر بن يعروف الحيري. بينما المركز الثالث وصل مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل برق، وتوقيتها الزمني 6 دقائق 5 ثواني جزءا يتيما من الثانيه. تهانينا والناموس لمحمد بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا الثاني والعشرون الخاص بالابكار الحقائق وانطلاقات اشواط الانتاج والمنتجين، والمسافه هي 4 كيلومترات. نسير واياكم نتابع الصدارة بالفعل، مشتريات وإنتاج. نسير للصدارة للبداية لكي نتابع الجازي في هذه اللحظات. حمد بن خالد بن عبد الله آل نشيره مع الصدارة، وتابع التغيير في هذه اللحظات من قبل مقنع. حمد بن محمد بن علي بالشراب يقدم لنا مقنع مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الأسماء القادمة، تصل ذكرى مع المركز الثالث. حسن بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع صدى مع المركز الرابع. حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي مع المركز الرابع. المركز الخامس من تسللت بدورها وانتقلت للمركز الثالث آر الشاهينية وانطلاقة بن مهيرة. سعيد بن علي بن سالم الجربوعي مع المركز الثالث. هكذا هي النتيجة يا من تستمع، يا من تتابع عبر قناة الريان. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات مقنع المركز الأول وانطلاقة بو محمد حمد بن محمد بن علي بن الشراب يقدم لنا مقنع على الصدارة. المركز الثاني من الجانب الأيمن وتابع الجازي على المركز الثاني. حمد بن خالد بن عبد الله آل نشيره يقدم لنا الجازي
المري والمركز الثالث. وتابع البطين من يتدخل في هذه اللحظات على المركز الثالث، يقدم لنا دمعة علي بن عبد الله بن علي الفهيدة مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. أتابع شعار أريد من يقدم لنا قمة في هذه اللحظات. وليد بن محمد بن إبراهيم السيد على المركز الثاني. المركز الثالث دمعة وانطلاقة البطين. المركز الرابع الجزء في هذه اللحظات الجازي على المركز الرابع وانطلاقة بن نشيرة. والمركز الخامس أتابع الأسماء القادمة تصل الحذرة مع المركز الخامس حمد بن علي بن جابر بن سالم بن حنزاب. هكذا هي النتيجة، لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع القمة مع قمة على الصدارة على القمة في هذه اللحظات. وليد بن محمد بن إبراهيم السيد يتسيد لمجريات هذا الشوط على الصدارة والقيادة الأولى. وتابع المركز الثاني في هذه اللحظات مقنى حمد بن محمد بن علي بالشراب يقدم لنا مقنى. وتابع ايضا بن نشيرة من يقدم لنا شعار ويقدم لنا الجازي على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع شعار البطين على المركز الرابع يقدم لنا دمعة علي بن عبد الله بن علي آل فهيدة مع المركز الرابع. المركز الخامس يرصد القدوم في هذه اللحظات تصل خيرة وانطلاقة محمد بن سالم بن حمد التوم المري مع المركز الخامس. لكن الصدارة وين؟ الكيلومتر الأخير ما تبقى على الفوز على الانتصار والصدارة مع قمة والقمة مع قمة في هذه اللحظات على الصدارة على البداية الأولى وانطلاقة شعار أريد. وليد بن محمد بن إبراهيم السيد يقدم لنا هذا الاسم المميز. المركز الثاني يتابع أبو عبد الله يقدم لنا دمعة علي بن عبد الله البطين. والمركز الثالث يصل التوم من يقدم لنا خيرة في هذه اللحظات على المركز الثالث. الثلاث فردا عن البقية لكن بقيادة غمة على الصدارة. والبطين قادم لا محالة يقدم لنا دمعة علي بن عبد الله بن علي آل فهيدة المري مرور الكرام انتقل للصدارة في هذه اللحظات. يقدم لنا دمعة وقمة واللحظات الأخيرة، ولكن دمعة فرح بالأمتار الأخيرة وانطلاقة البطين. سلام يا عجايب، سلام لأبناء المملكة العربية السعودية على هذا الأداء المميز. سق الله دارك يا البطين على هذا الأداء المميز والأكثر من رائع اللي تقدمه دمعة على الصدارة على المركز الأول. تهانينا والناموس لعلي بن عبد الله آل فهيدة على فوز دمعة وانتزاعها لناموس هذا الشوط. المركز الثاني وليد بن محمد السيد من قدم لنا قمة. المركز الثالث وصلت خيرة مع المركز الثالث محمد بن سالم بن حمد التوم المري. والمركز الرابع وصلت محافل علي بن حمد بن محمد بن طفل المري. المركز الخامس توجيه لحمد بن سعيد بن حمد بن سالمين المري. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تهانينا والناموس لمالك دمعة علي بن عبد الله بن علي آل فهيدة المري. توقيت زمني وغدرة 5 دقائق 58 94 جزء من الثانية. سلام يا البطين على هذا الأداء المميز. المركز الثاني وصل شعار أريد من قدم لنا قمة 5 دقائق 59 50 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لوليد بن محمد السيد. المركز الثالث من وصلت خيرة على المركز الثالث. توقيت زمني وغدرة 6 دقائق 2 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك خيرة محمد بن سالم بن حمد التوم المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، لازلنا مستمرين مع حضراتكم متابعين هذه الاشواط الصباحيه من هنا من ميدان الشحانيه لسباقات الهجن ضمن انطلاقه مهرجان الامير الوالد يحفظه الله ويرعاه. في اول ايامه نتابع معكم مشاهدينا الكرام الشوط الثالث والعشرون الذي انطلق قبل لحظات، وشوط يخص القعدان مع سن الحقائق. نتابع هنا مع ال4 كيلومترات هذه التحديات الجميله على ارضيه الميدان، ونبدا مباشره بالتعرف على المراكز الخمسه المتقدمه، ومع مقدمه الشوط العارض في المركز الاول او على مقدمه الشوط يحمل الرقم 36 في المركز الاول. هذا هو عز الجيش مشاهدينا الكرام، حمد بن خالد بن عبد الله النشير المري اللي قدم عز الجيش في المركز الاول والصداره، بينما النقله مع المركز الثاني. أتابع في ثاني المراكز مشاهدينا الكرام من الجانب الآخر في هذا التحدي الجميل. هناك التقدم في هذه اللحظات من هياض اللي غير مباشرة إلى المقدمة، محمد بن حمد بن ناصر الحفيظ المري اللي غير مع هياض إلى مقدمة الشوط. النقلة إلى المركز الثالث لنتابع التواجد من شاهين اللي خذ المركز الثالث، علي بن حسين بن محمد بن صالح الجرحب اللي قدم شاهين على المركز الثالث. وفي رابع المركز الرابع معزم لعلي بن هادي بن سالم العذبة المري اللي خذ المركز الرابع في هذه اللحظات. وفي المركز الخامس وصول في هذه اللحظات من حشيم يتقدم في هذا الشوط بشعار عبد المحسن بن زيد بن محمد بن محسن البحيح. هذه نتيجتنا للخمسة المراكز المتقدمة والخمسة الأسماء المندفعة، ولكن هناك شعارات أيضا قادمة في هذا الشوط ومشاركة هنا في هذه الفترة الصباحية. نتابع شعارات يا ابناء الخبايل في هذا الملتقى الاخوي على ارضيه ميدان الشحانيه في اغلى المهرجانات، مهرجان الامير الوالد. عوده الى البدايه الى المقدمه والصداره لنتابع هناك التقدم من هياض في مقدمه الشوط، محمد بن حمد بن ناصر الحفيظ المري اللي قدم هياض في المقدمه وفي الصداره، من يندفع مع الناموس حتى هذه اللحظات. بينما هناك عز الجيش في المركز الثاني، حمد بن خالد بن عبد الله آل النشير المري اللي قدم لنا عز الجيش في المركز الثاني. بينما في ثالث المراكز يتقدم حشيم مشاهدينا الكرام، يتقدم حشيم بشعار عبد المحسن بن زيد بن محمد بن محسن البحيح. ينطلق هناك في ثالث المراكز المركز الرابع. اشوف الاسم الواصل، وصل برزان عبد الله بن مطر بن ضابط الدوسري، يقدم برزان على المركز الرابع، ولكن ينخطف في هذه اللحظة من قبل ايضا تحديات هذال لصالح بن حمد القمرة، وشعار القمرة الذي بدأ يتدخل بقوة واللي خذ المركز الرابع. المركز الخامس نتابع التواجد مشاهدينا الكرام من برزان في المركز الخامس، عبد الله بن مطر بن ضابط الدوسري. هذه نتيجتنا للخمسة المراكز المتقدمة، للخمسة الاسماء المندفعة في هذا الشوط، ولكن اشوف الاسماء الواصلة. وصل الجميع في هذا التحدي الجميل. يا سلام يا سلام يا سلام. عودة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة والبداية. تابع هذا المنظر الجميل مع اللقطات المميزة أيضا من قناة الريان التي تتابع وترصد هذه الحركات الجميلة من ميمنة الميدان بعدساتها. هنا مشاهدينا الأعزاء نتابع هذا النقل المتميز من قناة الريان. عودة إلى المقدمة، إلى الصدارة والبداية لنتابع هناك عز الجيش اللي غير، انتزع المركز الأول في تحدياته الجميلة. حمد بن خالد بن عبد الله المري يقدم تحدياته، يقدم إبداعاته مع عز الجيش، ولكن شعار القمرة القادم بقوة مع هذال لصالح بن حمد القمرة. نتابع هذا الصراع والنزاع على ناموس هذا الشوط هنا. يا سلام يا سلام.
على هذا الأداء المتميز. في المركز الثالث هياض محمد بن حمد بن ناصر الحفيظ المري، ولكن عودة مع القمرة وشعاره في المقدمة وفي الصدارة. نتابع هذا الأداء الجميل من هذال في مقدمة الشوط وعصاته في الابطان، دفع ذاتي وأداة الخي حتى هذه اللحظة يسيطر على مجريات هذا الشوط في هذا الأداء الجميل مع اللحظات الأخيرة بمتابعة محمداني في هذا الأداء الجميل. ركز يا أبو أحمد في مقدمة الشوط مع انطلاقة هذال في المركز الأول لصالح بن حمد القمرة من يسيطر تمام السيطرة، ولكن عز الجيش في المركز الثاني وهياض مع بن حفيظ في ثالث المراكز ينطلق في هذا الأداء الجميل. وفي المركز الرابع نتابع الوصول من الشعارات القادمة في هذه اللحظات، شعار أريد ولكن عودة مع القمرة ومع تحديات هذال في اللحظات الأخيرة. في اللحظات الأخيرة النقطة الثانية لصالح شعار القمرة، وهذا هو هذال مشاهدينا الكرام يؤكد حضوره في هذا الصباح وفي مهرجان الأمير الوالد، يسجل اسمه في هذا المهرجان مع تحديات هذا الشوط. تهانينا والناموس لصالح بن حمد القمرة على فوز هذال، وشكرا يا أبو أحمد على هذه المتابعة المميزة. المركز الثاني من وصل هياض محمد بن حمد بن ناصر الحفيظ المري. المركز الثالث حشيم لعبد المحسن بن زيد بن محمد بن محسن البحيح. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الكرام من بارود لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد. المركز الخامس من وصل في خامس المراكز شهلول لسالم بن بجاش بن سالم بن بجاش بن مجرش. هذه نتيجتنا مشاهدينا الكرام للخمس المراكز أو الأسماء الواصلة إلى خط النهاية. عودة إلى هذال وتوقيته الزمني، لحظة وصوله إلى خط النهاية قاطع على 4 كيلومترات في 6 دقائق ثانيتين 89 جزء من الثانية. تهانينا لصالح بن حمد القمرة على فوز هذال بالمركز الأول في تحديات شوط 23. المركز الثاني من وصل هياض وتوقيته الزمني 6 دقائق 5 ثواني 68 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن حمد بن ناصر الحفيظ المري على فوز هياض بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز كان الوصول من حشيم توقيته الزمني 6 دقائق 6 ثواني 17 جزء من الثاني. تهانينا لعبد المحسن بن زيد بن محمد آل بحيح. تواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل هنا من ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجنه العربيه الاصيله. شوطنا الرابع والعشرون ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعايه شوط ما قبل شوط الختام، ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعايته. يحمل لنا ايضا في طياته الحقائق الابكار والأربعة كيلومترات في أول أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. يسير مشاهدين الكرام هذا الشوط مباشرة نسير مع هذه الشعارات الحاضرة والمنطلقة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. مباشرة مع البداية مع المركز الأول ظن من تأتينا مع الصدارة محمد بن مبارك بن محمد البريدي الهاجري من يقدم لنا تحديات المميزة والجميلة مع المركز الأول. بينما المركز الثاني نتابع الوصول من خطيرة جابر بن صالح بن علي بن حمد بن ضرمان مع ثاني التحديات. والمركز الثالث وصول وتقدم من متعبة راشد بن علي بن ذلاب بن جليميد الهاجري مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من نور حسن بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق من يصل ايضا بتحدياته المميزه والجميله. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله هنا من تصل مع المركز الخامس في هذا المسار المميز. وصول من مرموقه محمد بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري من يصل مع المركز الخامس ويغير في هذه اللحظات نحو المركز الرابع. هكذا هي الاسماء الخمسه الاولى المتقدمه في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. ولكن العوده مع البدايه مع صداره هذا الشوط ظن من تقود الاسماء هناك مع البدايه مع المركز الاول محمد بن مبارك بن محمد البريدي الهاجري من يقدم لنا تحدياته المميزه والجميله وانطلاقه شعاره هناك مع البدايه مع المركز الاول. المركز الثاني نتابع وناخذ المركز الثاني متعبه راشد بن علي بن ذلاب بن جليميد الهاجري. والمركز الثالث شعار بن ضرمان من
يتقدم من خلال تواجد شعاره، وايضا انطلاقه خطيره جابر بن صالح بن علي بن حمد بن ضرمان. المركز الرابع وصول من شعار الغيثاني يقدم لنا تحديات ايضا مرموقه محمد بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري. والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من اللي واصل شعار بن قطامي، يتقدم في هذه اللحظات من خلال تواجد انذار مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري، يصل ايضا في هذا المسار المميز والجميل ويقدم لنا هذا الاسم كما حضر هذا الشعار وخطف الشوط الاول الرئيسي للحقائق القعدان الانتاج في صباح هذا اليوم. يتقدم ايضا في هذا المسار المميز ويقدم لنا انذار. هكذا هي الاسماء مشاهدينا الكرام، ولكن العوده مع البدايه، العوده مع ظن مع البدايه مع صداره هذا الشوط. يا سلام يا سلام، محمد بن مبارك بن محمد البريدي الهاجري من يقدم لنا ظن هناك مع بدايه هذا المسار، ولكن بن جليميد بدا بالضغط على الصداره من خلال تواجد شعاره ومتعبه راشد بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري، وانتقل نحو صداره هذا الشوط. نتابع ايضا الوصول من شعار الغيثاني في هذه اللحظات، يقدم لنا مرموقه محمد بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري، وايضا وصول من شعار بن ضرمان يقدم لنا تحديات خطيره مع المركز الرابع في هذا الانطلاق جابر بن صالح بن علي بن حمد بن ضرمان، وايضا وصول من شعار بن قطامي يقدم لنا ايضا انذار مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيده المري. ولكن شوف ايضا اللي قادم وصل شعار بن سالمين يقدم لنا تحديات المميزه من خلال تواجد لهايب سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري يصل، وايضا وصول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل شعار اريده، يتقدم من خلال تواجد ايضا الدفنه خالد بن وليد بن محمد بن ابراهيم السيد يصل في هذا المسار. ولكن البدايه الله يا سلام بن جليميد من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزه مع البدايه مع المركز الاول مع متعبة راشد بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. ولكن ايضا الغيثاني يقدم لنا تحديات المميزه مع انطلاقه غازيه او عفوا البدايه مشاهدينا الكرام مرموق محمد بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري. ولكن بن جليميد عاد الى الصداره مع متعبه وبن سالمي قادم يقدم لنا لهايب بتحدياته المميزه والجميله مع المركز الثاني. المركز الثالث شوف اللي قادم ايضا وصلت في هذا المسار وتقدمت مشاهدينا الكرام اللي واصله في هذا الانطلاق. إذا مشاهدينا الكرام العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط. الله يا سلام بن سالمين ما منا سلامة في هذا المسار المميز والجميل مع لهايب سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري يطير بناموس هذا الشوط من خلال تواجد هذا الشعار المميز والجميل هناك مع البداية مع المركز الأول. إذا شعار بن سالمين تهانينا والناموس إلى جار الله بن حمد بن سالمين داعم هذا الشعار، والى عبيد بن حمد بن سالمين، والى ايضا علي بن عبد الله المالكي من يقود هذا الشعار. مشكور يا ابو سلطان، تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار، والتهاني لك يا ابو حمد، سق الله دارك على هذا الاداء المميز والجميل. تهانينا والناموس على فوز لهايب في هذا الشوط. تهانينا والناموس. المركز الثاني، المركز الثاني مشاهدينا الكرام، المركز الثاني مشاهدينا الكرام سوف نوافيكم بمعلوماتها في ايضا المركز الثالث. المركز الثالث كان الوصول من انذار مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري. المركز الرابع ظن محمد بن مبارك بن محمد البريدي الهاجري. المركز الخامس، المركز الخامس وصل الطموح محمد بن طالب بن مسلم بن عقيل. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا لهايب التي حضرت بحضور الكبار وقدمت لنا هذا العرض المميز والجميل. 5 دقائق 59 ثانية 77 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار مشاهدينا الكرام لمالك لهايب. تهانينا والناموس لسالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني، المركز الثاني وصلت اليرموك مشاهدينا الكرام. إذا مشاهدينا الكرام وصلت اليرموك، توقيتها الزمني 6 دقائق ثانيتين 16 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن سعيد بن علي آل فهيدة المري. أي المركز الثالث مشاهدينا الكرام وصل شعار بن قطامي مع المركز الثالث، وقدم لنا أيضا انطلاقته المميزة والجميلة 6 دقائق ثانيتين 34 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن قطامي آل فهيدة المري.
إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، هكذا التواصل وهكذا المتعة تستمر مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوط الختام، شوطنا الخامس والعشرون في هذه الفترة الصباحية الخاصة بسن الحقائق. انطلاقة فئة الإبكار، المسافة هي 4 كيلومترات. نسير للصدارة للبداية للمركز الأول لكي يتابع في هذه اللحظات. ندى على المركز الأول سالم بن محمد بن سالم التوم المري يقدم لنا ندى، ولكن أتابع التغيير في هذه اللحظات على الصدارة وعلى البداية من قبل الظبي محمد بن سلطان بن سويدان المالكي، غير الأمور وانتقل للصدارة. المركز الثاني أتابع الظبي على المركز الثاني من الجانب الأيمن في هذه اللحظات جابر بن حمد بن علي بن حمد بن ضرمان يقدم لنا الظبي. المركز الثالث أتابع تم مع المركز الثالث حزام بن راشد بن محسن بن راشد بن نديلة يقدم لنا تم مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع جلجلة مع المغامر سعيد بن بطي بن محمد الحسناء المري مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. تصل الفلوجة وناصر بن عبد الهادي بن زيد بن نديلة الشيبة يقدم لنا الفلوجة مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع عبر قناة الريان الفضي، ولكن بنعود للصدارة للبداية لكي نتابع الانطلاق الأول من قبل الظبي في هذه اللحظات. محمد بن سلطان بن سويدان المالكي يقدم لنا الظبي على الصدارة على المركز الأول، وأتابع ظبي أخرى في هذه اللحظات على المركز الثاني مع بن ضرمان جابر بن حمد بن علي بن حمد بن ضرمان يقدم لنا الظبي على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع الفلوجة مع المركز الثالث في هذه اللحظات ناصر بن عبد الهادي بن زيد بن نديلة يقدم لنا الفلوجة مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع جلجلة مع المركز الرابع، وانطلاقة سعيد بن بطي بن محمد الزعبي يقدم لنا جلجلة مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع تم مع المركز الخامس، وانطلاقة حزام بن راشد بن ديلة، لكن بنعود للصدارة، بنعود من حيث بدأنا لكي يتابع في هذه اللحظات الظبي والظبي. ظبي الفلا على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة شعار محمد بن سلطان بن سويدان المالكي يقدم لنا الظبي، وأتابع أيضا ظبي بن ضرمان من الجانب الأيمن يقدم لنا الظبي مع المركز الثاني، وانطلاقة شعار بن ضرمان جابر بن حمد بن علي بن حمد بن ضرمان. ولكن الفلوجة مع انطلاقة الشيبة من غير الأمور في هذه اللحظات، انتقل للصدارة للمركز الأول ناصر بن عبد الهادي بن زيد بن ديلة الشيبة على الصدارة على المركز الأول. المركز الثاني أتابع الأسماء التي بدأت بالظهور في هذه اللحظات. المركز الثاني أتابع بن نديلة على ما يبدو لي مع المركز الثاني. المركز الثالث لهفة وانطلاقة عبد الهادي بن زيد بن راشد آل بحيح مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع سيل جارف من الشعارات المميزة، لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات الصدارة والقيادة. والمركز الأول من بدلت الأمور أتابع بن نديلة يقدم لنا لهفة عبد الهادي بن زيد بن راشد آل بحيح المري مع الصدارة، ولكن السيد يقدم لنا العاديات، وانطلاقة شعار أريد خالد
بن محمد السيد على الصدارة. على المركز الأول يقدم لنا العاديات خالد بن وليد بن محمد بن إبراهيم السيد. سلام سلام يا السيد، سلام سلام يا العاديات على هذا الأداء المميز ومسك الختام بشعار أريد وشعار خالد بن وليد بن محمد بن إبراهيم السيد من يختتم هذه الفترة الصباحية. تهانينا والناموس. المركز الثاني عبد الهادي بن زيد بن نديلة، والمركز الثالث وصلت شديدة سالم بن هادي بن سالم العذبة المري. والمركز الرابع من وصلت مع المركز الرابع مزنة حمد بن محمد بن حمد بن عبدان المري. والمركز الخامس سمحة بشعار حمد بن راشد بن علي بن سلعان مع المركز الخامس. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تهانينا والناموس لمالك شعار أريد خالد بن وليد بن محمد بن إبراهيم السيد من قدم لنا العاديات وكان مسك الختام مع هذا الشعار. 6 دقائق 4 ثواني 59 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني من وصلت لهفة بأداء مميز لعبد الهادي بن زيد بن راشد آل بحيح المري. 6 دقائق 5 ثواني 25 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصلت شديدة بشعار سالم بن هادي بن سالم العذبة مع المركز الثالث. توقيت زمني وقدره 6 دقائق 5 ثواني 39 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. شكرا لكافة الزملاء الذين تواصلوا بالوصف والتعليق مع هذه الفترة الصباحية في تحديات سن الحقائق ضمن انطلاقة مهرجان الأمير الوالد في أول أيامه. في هذه اللحظات مشاهدينا متابعينا الكرام، يسرنا أن نستعرض مع حضراتكم هذه اللوحة الجميلة التي تحمل لنا ملخص أشواط هذا الصباح. نذكر بصاحبة الشوط الرئيسي الأول الخاص بالحقائق الإبكار، شوط للإنتاج والمنتجين والهدة التي حضرت بقوة في هذا الشوط بشعار راشد بن حمد المريزيق التي توجت بطلة للشوط الرئيسي الخاص بالإبكار. بينما الشوط الرئيسي الخاص بالقعدان فكان الحضور لمرفوق صاحب ناموس هذا الشوط بشعار مبارك بن محمد بن قطام الذي حضر بتحديات أول الأشواط الخاصة بالقعدان. بينما التوقيت الأجمل والأفضل في صباح هذا اليوم في شوطنا السادس مع انطلاقة لبيب الذي حضر بقوة في هذا الشوط ليتوج بطلا مع التوقيت الزمني الأجمل المملوك لحمد بن جار الله المكسور، وحضر شعار المكسور مع لبيب بتوقيت المقدار 5 دقائق 50 ثانية 61 جزءا من الثانية ليكون التوقيت الأجمل في هذه الفترة الصباحية. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام تابعنا مع حضراتكم 25 شوطا هنا مع هذه الفترة الصباحية في تحديات مهرجان الأمير الوالد، بأمل أن نلتقي بكم في تحديات أشواط المساء. إلى ذلك الموعد دمتم بحفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوصايا
صحة الإنسان ثروة والحفاظ عليها واجب. التعليم هو مستقبل أجيالنا. قطر بتراثها نجحت أن تكون وجهة سياحية للمنطقة والعالم. ونستذكر تاريخنا وتفاصيل ماضينا. تراحيب تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 7 مساء مباشرة على قناة الريان. الغراب. ينتمي الغراب إلى رتبة الغربان التي تضم أكثر من 100 نوع من الغربان، ولعل أشهرها الغداف والعقعق والقيق والغراب الأسحم وغراب الزيتون. الغداف أكثر أعضاء فصيلة الغربان الأوروبية انتشاراً، وهو أصغر من الغراب الأسحم وأكبر من غراب الزيتون، ويختلف عن سائر أعضاء الفصيلة بوجود لون أرجواني لامع على ريشه الأسود، وبعاداته في التغذية على الحشرات والحبوب فقط. وعند بلوغه النضج ينتف الغداف ريش وجهه الذي يتحول بعد ذلك إلى الأبيض الرمادي. أما العقعق فهو من الغربان الجميلة ولها أذيال طويلة. ولعل أجمل هذه الطيور العقعق التايواني الأزرق الذي يعيش في جبال تايوان على ارتفاعات تصل إلى 1200 متر. والعقعق التايواني الأزرق طائر كبير الحجم، يصل طوله إلى 64 سنتيمترا، مضافا إليه طول الذيل الذي يشكل 40 سنتيمترا تقريبا. وليس هناك فرق في الشكل بين الذكر والأنثى. القيق أو الزرياب أو أبو زريق يوجد منه 35 نوعا، منه القيق الأزرق والرمادي الأخضر والسيبيري.
تعيش هذه الطيور في أمريكا الشمالية والجنوبية وجنوب شرق آسيا، ويعيش القيق السيبيري منه في الغابات الصنوبرية الكثيفة في فنلندا وروسيا.